قبل اي حاجه ما تنسوش تصلوا على حبيبنا الرسول صلى الله عليه وسلم. بتبدا حكايتنا في عصر الديناصورات مع الراجل البدائي ده وهو قاعد بيصطاد، وبيبان عليه انه صياد ماهر جدا وبيهجم عليه تمساح عملاق، ولكنه بيتفاداه وبينزل يستخبى منه في النهر لغايه ما بيمشي، وبيطلع تاني وبياخد السمك اللي اصطاده وبيروح للبيت. وهو في الطريق وخلاص قرب لبيته بيلاقي اثار لاقدام ديناصور على الارض، وبيسمع صوت مراته بتصرخ، فبيرمي السمك وبيطلع يجري عليها، وبيلاقي تلات ديناصورات بتجري ورا مراته وعياله الاثنين. اول واحد اكل مراته وهي بتحاول تدافع عن ابنها، وابن بيجري راح الديناصور الثاني اكله، وبنته بتحاول تهرب راح الديناصور الثالث رماها لفوق واكلها في مشهد فظيع قدام عينيه. وهو مش مصدق نفسه من هول المنظر اللي قدامه، وبيغضب جدا وبيصرخ عليهم ورماهم بالحرب بكل قوته ورشاها في راس واحد منهم، والديناصور صرخ من الالم، والراجل البدائي طلع جري عليهم وبيحاولوا يمسكوه، لكنه بيتفاداهم واحد ورا الثاني بكل سرعه ومهاره ورشاقه، ونط عليه وشال الحربه منه ووقف قدام الثلاثه بكل شجاعه وقوه وبيتحداهم. بس مهما كانت شجاعته دول ثلاثه من اشرس الديناصورات الموجوده في الوقت ده. وفي اخر لحظه بيسمعوا صوت الديناصور الزعيم بتاعهم بينده عليهم، وبيسيبوا صاحبنا وبيمشوا. بيدخل صاحبنا بعدها للكهف بتاعه وبيبص على رسوماته مع مراته وعياله اللي موجوده على الحيطه، وبكل حزن وألم بيمسحها بايديه، وبيقرر انه يطلع فوق الجبل وينهي حياته عشان مش قادر يعيش من غيرهم. ولكن الشمس بتشرق وبيشوف مراته وعياله فيها وكانهم بيقولوا له ما تعملش كده، وفعلا مش بيقدر وبيفضل عليهم حزين. بس بيقرر انه لازم ينتقم لمراته وعياله من اي ديناصور. وبيعدي كام يوم وهو قاعد بيصطاد بيشوف خيال ديناصور جاي على النهر وبيستخبى منه، وفعلا بيجي ديناصور وبياخد شويه سمك وبيمشي، وهو بيمشي وراه وبيجري عليه وبيصرخ ولسه هيرميه بالحربه بيلاقيه طلعت الاثنين من الديناصورات الصغيرين، وكانت بتجيب لهم اكل، وبيقف متنح قدامهم وبيفتكروا ولاده الاثنين وبيصعبوا عليه، وبيقرر انه مش هيقتلهم. ولكن بيجي من وراه ديناصور من اللي اكل عياله ومراته وبيهجم عليه، ولكنه بيرمي نفسه على الارض وبيتفاداه، والديناصور بيجري عشان ياكل الديناصورات الصغيره، والام بتتصدى ليه وبتعضه وبتشيله وبترميه. ولكن بيجي واحد تاني وعايز ياكل الصغار، والام بتضربه بديلها وبتبعده بعيد، والام ما بينهم هما الاثنين ومش عارفه تبعد ده ولا تبعد ده، وبتضرب فيهم وحاول تبعدهم. والراجل بيقوم وبيشوف المنظر ده وبيفتكر عياله اللي اتاكلوا قدامه، وبيتغاظ جدا وبيستجمع قوته وبيرمي على واحد منهم الحربه بتاعته وبيسيبه في راسه، وبيشيل حجر كبير جدا وبيلف بكل قوته وبيكسر بيها رجليه. والديناصور بيصرخ من كتر الالم، والديناصوره الام مستغربه ومش فاهمه هو بيدافع عننا ليه، لكن الديناصور التاني بيغفلها وبيجي من وراها عشان ياكل عيالها، ولكنها بتجري عليه وبتمسك فكه ببقها وبتخلعه من مكانه، والديناصور بيقع وبيموت. والديناصور التاني بيوقع الرمح وبيحاول يرد رجليه لمكانها وهو بيتألم جدا، ويبص لصاحبنا اللي بينط عليه وبيكسر صخره كبيره على راسه، والديناصور بيرميه وبيضربه بديله لبعيد، وجاي يعض صاحبنا راح نطت على راسه وماسك في انيابه وخلع واحد منها ونزل ضرب بيه على دماغه بكل قوه، والديناصور بيرميه على الارض وهو بيتألم جدا وراسه جايبه دم من كل حته. وصاحبنا بيبص له بيستجمع كل قواه من تاني وبيمسك الرمح وبيرميه عليه رميه قويه جدا، لدرجه ان الرمح بيدخل من بطنه وبيطلع من الناحيه التانيه وبيقع ميت في الحال. وصاحبنا بيقعد على الارض وكانه ارتاح بعد ما اخد بطار مراته وعياله الصغيرين، والديناصورات الصغيره بتجيله وبتقرب منه وبيتمسحوا فيه وبيلعبوه، وهو كمان حضنهم وشكلهم حبوه. بس فجاه بيجي الديناصور الزعيم قائد الديناصورات اللي قتلت ولاده ولسه هياكلهم، الراجل زقهم برجليه وهو كمان نط لبعيد، وبيشوف الديناصورات مقتوله وبيبص لهم بكل غضب، وعشان هو ضخم بيضرب الديناصوره الام بديله وبيطيرها لبعيد. وللاسف بيروحوا بياكلوا الديناصورات الصغيره بكل سهوله قدام عين امهم، والديناصوره الام بتشوف كده وبتغضب جدا هي كمان وبتهجم عليه، ولكنه بيحطها تحت رجليه ولسه هيقتلها. الراجل بيجري عليه بكل سرعه وبيمسك حربته وبيرشقها في رجليه، وبيحرر الديناصوره وبيهجم عليه، ولكنه مش بيقدر لانه ضخم جدا وبيتجرح في رجليه. والديناصوره بتهجم عليه هي كمان ولكنه بيرميها لبعيد، وصاحبنا بينط عليه لكن الديناصور بيبلعه في بقه، ومين لاقيه متشعلق في سقف بقه بالحرب وبيجرح فيه لغايه ما الديناصور بيرميه. والديناصوره بتشوفه وبتعمل زيه، وهما الاثنين مع بعض بيهجموا عليه وبيكونوا فريق مع بعض، وبيركب على ظهرها عشان يقدروا يواجهوه، وبيلفوا وراه وبيقدروا ان هم يطلعوا عليه. وصاحبنا بينط لفوق وبينزل على راسه بالحربه بتاعته اللي بتخترقها وبتخرج من الناحيه الثانيه، وبيقع على الارض ميت وصاحبنا فوقيه. وبيبص على الديناصوره اللي بتروح تشمشم في مكان عيالها وهي حزينه وبتنام مكانهم، وبيبص لها بحزن وبيسيبها وبيمشي. وبيروح للشاطئ وبيلاقيها جايه وراه وبيمسك حربته وفكرها هتهاجمه، وبيبص بيلاقيها بتقرب منه وبتئن بصوت ضعيف وبتنام على الارض قدامه، وبيبص لها وبيفتكر نفسه هو وحيد بعد قتل عيلته وبتصعب عليه، وبيقرر انه ياخدها صديقه وبيبداوا رحلتهم مع بعض هما الاثنين. وعشان نسهل عليكم وعلينا ملخص رحلتهم الممتعه يا اصحابي هنسميه صاحبنا وهنسميها داينو عشان سرد الاحداث يكون افضل ان شاء الله. وبيكون صاحبنا وداينو مش متفاهمين في الاول مع بعض، وكل ما صاحبنا بيجي ورا فريسه عشان يصطادها داينو بتخطفها قبله وبتاكلها وبيتضايق جدا ولكنه بيعديها. ومره ثانيه هو بيطارد فريسه وبيطلع فوق الشجره وبيضربها بحربته فعلا من فوق، وعلى ما بينزل تحت بيلاقيها كلتها منه وبرضه بيتضايق بس بيعديها تاني. بس هو جعان يا جدعان هيعمل ايه؟ فمش بيلاقي قدامه غير الحشرات ياكلها، وبرضه داينو مش سايباه في حاله جايه تشمشم ليه وعايزه تاكلها منه. وهنا بنسمع صوت سعيد صالح: ايه يا شيخ؟ ايه يا شيخه؟ ايه بقى يا شيخه؟ واخر مره بقى هو بيطارد غزاله ولسه هيصطادها بتيجي هي وبتاكلها من قدامه، وبرضه بتضيع عليه الصيد بتاعه. هنا بقى صاحبنا خلاص فاض بيه، راح نطت قدامها ومزعق عليها وواخد الغزاله حاططها تحت رجليه يعني بيتحداها، راحت ضرباه ومطيراه لبعيد وقعدوا يضربوا في بعض والمطر نزل عليهم شديد لغايه ما بيبصوا يلاقوا نفسهم قدام وادي مليان تعابين كبيره وسامه. هوب راح اتسمروا مكانهم هما الاثنين ورجعوا لورا بالراحه واحده واحده وطلعوا يجروا، وفجاه السد بينهار من كتر ميه
المطر وبينزل على الغابه والميه جايه عليهم ومليانه بالتعابين، وهم بيجروا منها بكل سرعتهم والميه جرفتهم هم كمان والتعابين حواليهم من كل ناحيه وبتحاول تعضهم لكنهم بيتفادوها، لغايه ما في 3 بيعضوا داينو في ظهرها، وفي تعبان كبير جدا طلع لصاحبنا وعايز ياكله لكنه بيهرب منه وبيطارده في الميه، وداينو شافتهم فشلت التعابين اللي عليها وجريت عليهم عشان تنقذه، وفعلا بتعض التعبان الكبير وبتحارب فيه وبتقدر انها تقطع راسه وبتموته، وبيقعوا هما الاثنين من فوق الشلال، والراجل بيتخبط وهو بيقع في الصخور وبيتجرح جامد جدا في جسمه وبيغمى عليه، وداينو بتشيله وبتطلعه بره الميه، وبيفوق بيلاقيها جايباله الحربه بتاعته وكانها بتعتذر له وبيضحك لها وكانهم اتصالحوا خلاص، وبنشوفه بعدها وهو راكب عليها وبيصطادوا مع بعض واخيرا بقوا اصدقاء ومتفاهمين وبداوا يتقاسموا الاكل مع بعض واخر تمام، وبتمر الايام وبيدخل الشتاء والتلج بينزل في كل مكان، وبنشوف قطيع كبير من الماموس ماشي وراهم ماموس من نفس القطيع بس ماشي ببطء وباين عليه المرض والتعب، وبسبب العواصف الثلجيه القطيع بيبعد عنه ومش بياخدوا بالهم منه وبيتوه وبيلاقي نفسه لوحده وبيفضل ماشي وهو مرهق وتعبان في محاوله انه يلاقيهم او هم يلاقوه، وفجاه بيلاقي صاحبنا هجم عليه وضربه بالحربه بتاعته عشان يصطادوا ويتغذوا عليه، والماموس بيقاومه بكل قوه، وبتيجي دانيو وهي كمان بتهجم عليه ولكنه بيوقعهم وبيحاول يهرب منهم وبيفضل يقاوم فيهم لغايه ما في الاخر بيتعب وبيستسلم من كتر الجروح اللي فيه وبيقضوا عليه، وصاحبنا بينزع منه حته فرو كبيره عشان يلبسها وتحميه من البرد الشديد، وبيبداوا في اكله وبيعملوا مخزون من اللحم عشان ياخدوه معاهم في الطريق، وصاحبنا بيعمل عربيه بتتجر من العظم عشان ينقل عليها اللحم اللي هياخدوه، وبيقول لي دانيو يلا شديه، بصيت له كده وسابته ومشيت وكانها بتقول له مع نفسك يا معلم، وبيضطر انه يجرها لوحده، وبتيجي عاصفه ثلجيه كبيره وبيدخلوا الكهف يباتوا فيه، وبنشوف الماموس اللي مات والذئاب بتاكل فيه، وباقي قطيع الماموس جه ولقاه ميت وقائدهم زعلان عليه جدا وبيحسس عليه ولكنه بياخد باله ان الناب بتاعه مش موجود، بص بيلاقي اثار اقدام على الارض وبيغضب جدا وبيدي اشاره للقطيع انهم يتبعوا الاثار دي ويشوفوها رايحه لفين، وبنرجع لصاحبنا وداينو اللي قاعده عماله تزلط في اللحمه وهايصه على الاخر، وفجاه الكهف بيترج عليهم جامد جدا وكانه زلزال والكهف خلاص هينهار، وبيخرجوا منه بسرعه قبل ما يقع عليهم وبيلاقوا قدامهم قطيع الماموس، وطبعا صاحبنا وداينو بيحاولوا يقاوموا ولكن هتروحوا فين؟ القطيع بقى يلعب بيهم الكوره ويرميهم يمين وشمال وهم ولا قادرين يعملوا حاجه ولا قادرين يهربوا حتى منهم وخلاص محاصرين، وصاحبنا بينط على ظهر القائد بتاعهم اللي بيدوس على الحجاره وبيفقد توازنه وبيقع على صاحبنا اللي الحجاره بتقع عليه، واتنين من الماموس بيمسكوا داينو وبيفعصوا فيها وهي بتصرخ من كتر الالم ومش قادره تعمل حاجه وخلاص هتموت، وصاحبنا بيخرج من تحت الانقاض وهو بيصرخ وماسك ناب الماموث اللي قتلوه، والقطيع بيبعد وبيجي له القائد بتاعهم وبيبص له، وصاحبنا بيهوشه بالناب وشويه بيهدى وبيفهم ان هم عايزين الناب بتاع صديقهم، وفعلا صاحبنا بيقدمه ليه والقائد بياخده منهم وبيسيبوهم وبيمشوا، وبنشوف القطيع راح لمنطقه فيها عظم كتير للماموس شكلها دي مقبره الافيال بتاعتهم، وكل القطيع بيتجمع حوالين الناب والقائد بيحطه في مكانه وبيلمس عليه وكانه بيقول له اركض في سلام، وبنروح لمغامره جديده من مغامرات صاحبنا وداينو وبنشوفه وهو راكب عليه وبيجري بسرعه رهيبه، وبنشوف وراهم قطيع كامل من ديناصورات الرابتر السريعه جدا والاكله للحوم وبيحاولوا يلحقوا بيهم، وكل شويه واحد بينط عليهم ولكن صاحبنا نازل فيهم ضرب وقتل بالحربه بتاعته يمين وشمال، بس المشكله ان عددهم كبير جدا والنوع ده من اذكى الديناصورات ونازلين هجوم عليهم، وداينو وصاحبنا بيموتوا فيهم على قد ما بيقدروا، والرابتر بتسبقهم وبتحاول انها تجرح داينو في رجليها عشان تعطلها، وفعلا بيقدروا ان هم يجرحوها جامد مع صاحبنا وبيضطروا انهم يهربوا منهم ويدخلوا في حقل الزرع قدامهم، لكن الرابتر بتحاصرهم من كل ناحيه وعددهم اكبر من ان هم يواجهوهم وخلاص هيهجموا عليهم، بصوا لقوا الشمس بتغيب، راح كل الرابتر اتراجعت بشكل مفاجئ ودخلت الزرع من تاني وهي خايفه من حاجه مش عارفين هم بيهربوا من ايه، وصاحبنا بيبص عليهم ومستغرب ومش فاهم في ايه، وبيلاقي قمر احمر ظهر في السماء والدنيا بقت سكوت، وبيمشوا مع بعض وبيلاحظوا في حاجات بتراقبهم من تحت الصخور، وبنعرف ان دول ناس متضايقين ولكنهم مستخبين من حاجه برضه، وصاحبنا وداينو بيستخبوا هم كمان عشان يشوفوا في ايه في المكان ده، ويلاقوا راجل بدائي راجع بسرعه من الصيد لكنه بيقع على الارض وبيتصاب في رجليه، وصاحبه بيخرج من تحت الصخور عشان يساعده ولكن حاجه جت من السماء خطفته لفوق، وصاحبنا بيجري على المصاب وبيشيله وبيجري بيه بسرعه اللي بيدخله الكهف بتاعه، وبيجي من وراه خفاش كبير جدا وشكله مرعب وبيضربه ويرميه لبره الكهف، ولسه جاي يهجم عليه داينو راحت مسكته من رقبته وقطمتها، وطلع هم دول اللي بيخطفوا الناس والحيوانات وبيطيروا بيهم لفوق، وصاحبنا بيهجم عليه خفاش تاني ولكنه بينط لفوق وبيرشق الحربه في راسه وبيفضل يحارب فيهم هو وداينو، بس بيكون عددهم كبير جدا وبيهجموا عليهم من كل حته وهم نازلين فيهم قتل، واتنين منهم بيشيلوا داينو عايزين يطيروا بيها لفوق، لكن صاحبنا بينط عليهم وبيضربهم ولكنه بيقع على الارض، وبيجي خفاش يشيله وبيطير بيه، وداينو بتشوف كده وبتغضب جدا وبتجري وراهم عشان يشوفهم رايحين بيه على فين، وصاحبنا يسكت لا طبعا وعمال يفرفس وهو طاير، وقام هو اللي عضت خفاش في رجليه، والخفاش طبعا صرخ من الالم وعشان يخلص منه راح ضربه جامد في صخره خلاه يفقد الوعي، وبنشوف الراجل اللي صاحبنا انقذه لقى الحربه بتاعته وهو مستغرب ازاي قدر يحارب كل الوحوش دي لوحده، وداينو بتجري وراهم وتلاقيهم واخدينه البرج عالي جدا وفي كهف من فوق كل الخفافيش بتخش فيه شكله هو ده العش بتاعهم، وبتحاول تطلع ولكنها مش بتعرف المبنى عالي جدا، فبتسال بصوت عالي جدا
فعلا عشان الخفافيش تشوفها وبتعمل نفسها ميته، وفعلا بيجي خفاشين وبيشيلوها وبيطلعوا بيها لفوق وبيرموها على الاكل اللي جمعوه في العش. وتقوم داينو بتدور على صاحبها وسط الاكل اللي مرمي في كل مكان ولكنها مش بتلاقيه، وبتمشي وبتلاقي شرانق متعلقه على الحيطه ومش بتعرف دي ايه، وبتسمع صوت جاي من بعيد وبيطلع لها عنكبوت عملاق احمر وشكله هو ده الملكه بتاعت الخفافيش. هتقولي ازاي عنكبوت ملكه للخفافيش؟ هقول لكم والله ما اعرفش، شكل المخرج عايز كده، ما هو مش طبيعي ان الخفافيش تجيب اكل من العنكبوت يعني. المهم بيرمع داينو الخيوط بتاعته وبيمسكها ولكنها بتحرر نفسها وبتهجم عليه وبتعضه في رجليه وهو بيشيلها وبيخبطها في الحيطه عشان تسيبه، وبتشم ريحه صاحبها في شرنقه من الشرانق الموجوده وبيسحبها العنكبوت ولكنها بتمسك في الارض وبتروح بسرعه بتشيل شرنقه من عليه وبيكون فعلا هو صاحبنا، والعنكبوت بيسحبها تاني وبيضرب فيها وصاحبنا بيفوق وبيلاقي داينو بتاكل علقه موت وبيحرر نفسه من الخيوط بس مش لاقي حاجه يضرب بيها العنكبوت، فبيمسك حجر وبيروح يكسر بيها رجليه والعنكبوت بيرميه جامد على الحيطه وصاحبنا بيقع على الارض ويدور على اي حاجه لغايه ما بيشوف ديناصور بقرون متغطي بخيوط العنكبوت وبيروح يشيلها من عليه وبيحاول انه يكسر القرن بتاعه، ونشوف العنكبوت كتفت داينو على الارض بالخيوط وخلاص داخله عليها ولسه هتاكلها، صاحبنا بيطير عليها وبيرشق قرن الديناصور في دماغها وبيعديه من الناحيه الثانيه والعنكبوت بيصرخ جامد وبيقع ويموت، وصاحبنا بيحرر داينو من الخيوط وبيطلعوا لفتحه الكهف ولكن بيلاقوها عاليه جدا عن الارض، وصاحبنا عمال يفكر في حل ينزلوا بيه وبيدخل في راس العنكبوت وبيخرج منه الخيط بتاعه وبيعمل حبل طويل وبيلف بيه داينو وبيرميها من الكهف وبينزل وراها لغايه قبل الارض بحاجه بسيطه وبيقعوا هما الاثنين على بعض ولكنهم بينجحوا ان هم يهربوا، وبتشوف الخفافيش راجعه للعش وبتدخل فيه وهم جري وهاتيه فكيك، والخفافيش بتدخل وبتشوف الملكه بتاعتهم ميته وبتصرخ كلها وبتطير بالمئات وبيدوروا عليهم، وبنلاقي الراجل اللي صاحبنا انقذه شافهم ونده عليه واداله الحربه بتاعته، والخفافيش بتلحق بيهم وبيهجموا عليهم وهو عمال يقتل فيهم واحد ورا التاني، وفي خفاش شال وطار راح ضربه ضربه في راسه قتله وهو نازل بيتنطط على ظهر الخفافيش وبيقتل فيهم واحد ورا التاني، وداينو هي بتجري اللي بيجي في سكتها هي كمان بتموته، وصاحبنا بينزل على ظهر داينو تاني وبيقتلوا فيهم بس عددهم كبيره جدا وبيجرحوهم جامد، وصاحبنا بيشوف قدامه حقل الزرع اللي الديناصورات الرابطه مستخبيه فيه ويشاور لداينو انها تروح لهناك، وفعلا بيدخلوا فيه واول ما خفيش بيدخل وراهم بتلاقي الرابتر هجمت عليهم ونزلوا فيهم قتل وتقطيع، وبيقدر صاحبنا والديناصور ان هم يتخلصوا منهم لكن الرابتر رجعت تهاجمهم هم كمان، وصاحبنا بينزل فيهم قتل لغايه ما بيقدروا ان هم يخرجوا من الزرع ويجروا بعيد، واخيرا بيخلص اليوم الصعب بتاعهم ده. بتبدا حلقه جديده وبنشوف صاحبنا وداينو ماشيين وبيوصلوا لبحيره صغيره وبيقعدوا عليها وبيصطادوا سمك وبياكلوه، وصاحبنا بيعمل دايفنج ومستمتع للاخر وهو بيغوص في البحيره ويشوف خيال لحد ماشي فوق وبيطلع بسرعه لكن بيلاقي داينو اختفت وبيدور عليها وبيشوف اثار اقدام على الارض وبيجي حد من وراه بيخبطه على دماغه وبيفقد الوعي وبيفوق بعدها بيلاقي نفسه متكتف هو وداينو متعلقين في منطقه القرود، وفي مسابقه منظمها الزعيم بتاعهم ده ما بين اقوى 5 غوريلات عملاقه عشان يعرفوا مين اقوى واحد فيهم، يعني البقاء فيها للاقوى، وبيبدا القتال وبنشوف غوريلا منهم بيقاتل بكل وحشيه وبينزل قتل في زمايله ولا يرحمهم، كل ده عشان يفوز في المسابقه، وفعلا بيقدر ان هو يفوز ويتغلب عليهم كلهم، وصاحبنا وداينو بيتفرجوا على اللي بيحصل، والزعيم بيأمر ان هم ينزلوا داينو من فوق وبيندى على غوريلا الكسبان وبيروح للصخره اللي واقف عليها وبيحط بقه تحتها مستني حاجه، والزعيم بيجيب وعاء كبير فيه سائل غريب وبينزل منه نقطه واحده بس في قناه وبتفضل تنزل النقطه لغايه ما الغوريلا بيشربها وبنلاقيه اتحول وحجمه وعضلاته كبروا وانيابه طلعت وبقى عملاق وشكل مخيف، وداينو بتنزل وبتفك نفسها وبتجري عليه لكن الغوريلا بيديله بوكس بيخلي الدنيا تلف بيه، ونشوف داينو دايخ وكانه بيقول مين طفى النور وبيقع على الارض، وصاحبنا هيتجنن وعايز يفك نفسه باي طريقه، وداينو بتقوم وبتجري عليه ولكنه بينطحها وبيطيرها لفوق وبتترمي على الارض وبيجري عليها، وداينو بتعض في دراعه جامد وبتقطع منه حته، والغوريلا ولا كانها هنا مجرد ناموسها قرصتها وبيشيلها من زورها وبيرميها على الصخور وبيجري عليها وبيضرب فيها بكل قوه، وداينو خلاص بتفيص في ايديه وصاحبنا هيموت من الغيظ ومش قادر يمسك نفسه وبيحاول يفك الحبل باي طريقه، والغوريلا بتشيل داينو وبيرميها وخلاص جابت دم من بقها ومش قادره، وبيجي عليها وبيكسر لها رجليها بكل وحشيه وخلاص هينزل عليها بايديه ويموتها، صاحبنا بيقدر انه يفك الحبل وبينزل على الارض وبيجري بكل سرعته على الغوريلا وبيضربه في عينيه، والغوريلا بتضربه وبتطيره لبعيد وبتلزقه في الحيطه وبيقع على الارض، وبيبص بيلاقي الصخره اللي عليها الزعيم بتاعهم والماده اللي الغوريلا شربت منها، وبيرجع عليها بسرعه وبتسلق الصخره والقرود بتشوفه وبتهيج وبتطلع تجري عليه، وفعلا بيقدر انه يتسلق وبيرمي زعيم القرود من فوق، والقرود بتشوف كده وبتتعصب وبتطلع جري عليه وبتبص بتلاقيه ماسك الوعاء وبيشرب كل الماده اللي فيه، يا نهارك ابيض انت عملت ايه، وبتتصدم وبتتلم عليه وبتنزل فيه ضرب وهو بيتحول وجسمه بيتضخم وبقى عملاق وطلع له عضلات وشكله بقى غريب ما تعرفش ده فرانكشتاين ولا هالك ولا ايه بالظبط، المهم بيطير القرود وبينزل الغوريلا اللي بتجري عليه وهو بتنزل ضرب فيه، ولكن الضرب مش بيأثر فيه وبيديها بوكس بيطيرها لبعيد وبيمسكها من دراعاتها وبيخلعها في ايديه وبينزل فيها ضرب وبيفرتكها بمعنى الكلمه وعملها كفته يا جدعان، والقرود بتشوف كده وبتجري عليه وهو بينزل فيهم قتل وضرب وتقطيع وهرس ودهس وكل اللي بيجي في خيالك بقى تقوله وهتلاقيه، الضربه الواحده منه كفيله بتفرتك اي قرد من قوتها، بصراحه مشهد فظيع وكله دم وتقطيع ومش لاصحاب القلوب الضعيفه، المهم بيقضي عليهم كلهم وبيفوق بعدها بعد ما تاثير الماده اللي شربها بيروح ويلاقي نفسه متغطي بالدم وباكوام القرود الميته، وبيجري على صديقته داينو وبيحاول يهز فيها ويصحيها وهي مفيش اي حركه ولا احساس بيه وبيتاثر جدا
وبيقعد قدامها وهو حزين، ولسه هيمشي ويسيبها راحت كحها، فجري عليها بسرعه وحضنها وسمع دقات قلبها لقاها لسه فيها الروح، وجاب لها ميه وسقاها، وبصت له وهي مش قادره تفتح عينيها وجسمها كله جروح، ودلق الميه على التراب وعمل منها طين وحطها على جروحها عشان يوقف لها النزيف، وبص لقى النسور بدات تتجمع وعددها بتزيد وبتاكل في جثث القرود، فخاف عليها وعمل نقاله من الخشب والحبال عشان ينقلها لمكان بعيد، وحاول يزقها عليها بس هي تقيله جدا، وفي الاخر بينجح بعد محاولات كتير، وبدا يسحبها ويجرها وهو تعبان جدا وكل همه انه يمشي بيها من المكان قبل ما النسور تتجمع عليهم وعددها تزيد، وفضل ماشي بيها ويجرها بالعافيه لغايه ما تعب ورجليه ما شلتهوش، وايده اتقطعت من كتر سحبه وشد النقاله، وقعد يريح ولقى الشمس خلاص بتغيب، وبيبص لقى كلب بري واقف وبيراقبهم من بعيد، راح مولع نار حواليهم عشان يخوفوا بيها وما يهجمش عليهم وهم نايمين، وفضل قاعد يحرسها طول الليل، وتاني يوم لف الحبل على جسمه عشان يقدر يجرها، وهو ماشي لقى الكلاب لسه بتراقبه وماشيين معاه على الصفين، فكان لازم يلاقي مكان امن يباتوا فيه قبل ما الشمس تغيب، وفعلا لقى قدامه كهف، فدخل هو ودينو واحتموا فيه، واطمن على دينو ونيمها، وبص على الكهف لقى فيه فتحات كتير، وخرج للكلاب ولقاهم عددها بدأت تزيد، وكأنهم مستنيين لحظة مناسبة عشان يهجموا عليه، وبيجي الليل وبيولع نار وبيقعد يحرس المكان عشان الكلاب لسه واقفين، وبيغلبوا النوم وبيلاقي حشرات طالعة عليه بأعداد كبيرة جدا، وبيشيلها بسرعة من عليه، وبيبص بيلاقيها مغطية دينو، وبيجري عليها وبيشيلها بإيديه، بس الحشرات ظهرها مدبب فبتجرحه في إيديه، وبتيجي حشرات حجمها أكبر وبيضربها بالحربة، بس ظهرها مدرع أكتر والحربة مش بتخترقه ولا بتأثر فيه، فبيقلبها على ظهرها عشان يموتها، وبيقعد يشويهم ويقزقز فيهم هو ودينو اهو اي بروتين بقى والسلام اللي لقوه، وتاني يوم الميه بتخلص منه، بس وهو رايح يجيب بيلاحظ ان الكلاب لسه موجوده وواقفه بعيد، فبيقفل الكهف كويس بالصخور عشان ما يعرفوش يدخلوا لدينو وهو مش موجود، وفعلا بعد ما بيمشي الكلاب بتيجي وعايزه تدخل لها باي طريقه وبتلف حوالين الكهف، لكن بتلاقيه مسدود، بس صاحبنا بيجي ودينو بتسمعه بيقتلهم بره وبيضرب فيهم وبيضربوا فيه، وشويه بتلاقيه بيشيل صخره من السقف وبيدخل منها بسرعه، وجسمه مليان جروح وخرابيش، واضح ان عددهم بره كتير، ودينو بتزعل عليه وبتزقر وعايزه تقوم وتساعده، لكنها مش بتقدر تقف على رجليها، وهو بيقول لها ترتاح لانها لسه ما خفتش، وبيبص على الارض بيلاقي دروع الحشرات اللي قتلها، وبيجيله فكره انه يلبس الدروع في ايديه ويقاتل بيها الكلاب اللي بره مستنياه، وفعلا بيلبسها وبيخرج لهم وبيلاقي عددهم بقى بالمئات، وبيهجموا عليه وهو نازل فيهم ضرب بكل قوه، والدروع عامله احلى شغل معاه، وبيطير فيهم يمين وشمال، بس هم كتير وما بيخلصوش، وبينطوا في وسطهم وبيتلموا عليه باعداد كبيره جدا وخلاص هيقطعوه، فجاه بنلاقي دينو كسرت الحجاره وخرجت من الكهف عشان تساعده وتقاتل معاه، ونازله فيهم قتل وضرب واكل، ما هي مريضه بقى ومحتاجه تغذيه وفقدت دم كتير، وصاحبنا بيشوفها وبيفرح انها قامت ورجعت، وبتشجع وبينزل عليهم بكل قوه هو كمان لغايه ما بداوا يهربوا منهم زي الفئران، وصاحبنا ودينو بيزقروا بصوت عالي وفرحانين بنصرهم وانهم قدروا ينجوا من اليوم الصعب ده كمان. وبنيجي اليوم جديد من مغامرات صاحبنا ودينو، وبنشوف قطيع من الديناصورات التيتانو العملاقه الاكله للعشب، وبنلاقي ديناصور صغير باين عليه المرض الشديد لدرجه ان جلده ولحمه بيتساقط من عليه، شكله عنده وباء خطير، وبيجري وبيعض قائد القطيع في رجليه فبيرميه بعيد وبيقع ويموت، لكن بعد شويه بنلاقي القائد نفسه ظهرت عليه اعراض العدوى الشديده وبقى شكله هو كمان مريع، وبدا يتحول لزومبي وبيرجع دم وعينه بقت حمراء ولونها غريب، وفجأة بيتجنن وبيمشي يدوس على كل البيض اللي في القطيع، وبيجري وراهم وبيطاردهم ويعض فيهم ويقتلهم بشكل فظيع، اللي بيعض في رقبته واللي بيدوس عليه ويخرج ضلوعه واللي بيضربه بديله واللي بيرميه على الشجر واللي بيهرسه برجليه، ومش سايب حد فيهم ومش بيستريح ويهدى الا بعد ما يقضي على كل القطيع. وطبعا عشان صاحبنا ودينو حظهم حلو بيمروا من نفس المكان اللي متواجد فيه هذا القطيع، وبيلاقي الجثث في كل مكان والديناصورات كلها ميته بشكل فظيع، وحتى كل البيض واقع على الارض ومكسور، فبيستغربوا جدا ايه ممكن يعمل كده فيهم ودول اضخم الديناصورات الموجوده. وفجاه تيتان الزومبي بيقوموا من وراهم وبيبصوا له كده وبيقولوا ايه الليل اللي هجم ده، وبيصرخ عليهم وهم هات يا فكيك، وهو طالع يجري وراهم وبينط عليهم، بس هم بيجروا بسرعه وبيدخلوا الغابه، يمكن الاشجار تبطئوا شويه ويعرفوا يهربوا منه، بس هو ولا واقف قدامه حجر ولا شجر وبيجري وراهم بكل سرعته، وبينطوا من على منحدر وبيفتكروا انهم كده خلاص خلصوا منه، ولكنه بينزل وراهم بكل سرعه وبينطوا في اخر لحظه وبيدخلوا في كهف قدامهم، وهو بيقع ما بيحطش منطق، مش عارفين ده مات ولا حكايته ايه، وهم من التعب وقع على الارض وناموا مش دريانين. وبيجي الليل وبنشوف صاحبنا وهو بيجري بس بيحاول يعض في بطنه وبدا يتحول لزومبي هو كمان، وحتى دينو اتعضت منه وبدات تتحول، وبيقوم صاحبنا بيلاقي دينو نايمه جنبه، اتاريه كان بيحلم البيه، وبيبص عليه بيلاقيه لسه واقع على الارض ومش بيتحرك، وبيقول لدينو هننزل بالراحه ومن غير صوت، وفعلا بينزلوا بهدوء وبيعدوا من جنبه بالبطيء وهم مرعوبين، وبعد ما بيعدوا منه بيلاقيه وقف تاني، يخرب بيتك انت ايه ما بتهمتش، فتسمروا مكانهم كده ولسه هيهجم عليهم، طلعوا يجروا بسرعه وهو اندب على الارض وقع على بوزه، وجريوا باقصى سرعه وهو وراهم في الممر بين الجبال، والمكان ضيق عليه اساسا وعمال يتخبط يمين وشمال، وبرضه مش عايز يسيبهم وبيجري وراهم، في ايه يا عم انت مالك ومالهم، انت في بينك وبينهم طار ولا ايه؟ وبيعدوا في ممر ضيق جدا وهو جاي يعدي وراهم اتزنق فيه بسبب ان جسمه كبير مش بيعديه، وبيبصوا بيلاقي نفسهم على سطح بركان وبيمشوا بالراحه عشان الارض ما تتكسرش وما يقعوش فيه،
وعم الزومبي بيعافر وعايز يخرج باي طريقه وبيخبط راسه في الحيطه يمين وشمال عشان يطلع، وبنلاقي فوهه من البركان فارت ونزلت عليهم حمم وحرقتهم والارض بتتشقق وهم واقفين، فبيرجعوا بسرعه قبل ما يقعوا، بس بنلاقيه سلخ جلده عشان يعدي ويطلع لهم، وجاي عليهم جري وبصوا له كده وبيقولوا له يخرب بيتك انت ايه، وبيجروا وراهم على سطح البركان والصخور بتتشقق من تحتيهم وهو ولا همه وعايز يلحقهم وخلاص، وبتضرب فيه فوهه من البركان وبتحرقه جامد، فبينط عليهم نطه عاليه جدا وراح كاسر الارض من تحتيهم وخلاص هيقعوا كلهم في البركان، راحوا نطوا بسرعه على الصخور ووقفوا على فتحه للبركان عشان ما يقعوش، وهو بيقع في الحمم والمفروض انه مات خلاص. يهمت بقى وكده؟ لا والله، بيخرج تاني وهو مسلوق ولا محمر وشكله بالمنظر ده، وبينط عليهم تاني. وايه يا عم انت الاوفر اللي انت فيه ده زي ما يكونوا هم اللي عدوك وخلوك كده وعايز تنتقم منهم. المهم بيجروا من تحتيه في اخر لحظه وبيحاولوا يخرجوا، وصاحبنا كان هيقع في الحمم بس داينو بتنقذه في اخر لحظه وبيخرجوا من البركان اخيرا. وعمنا المحروق بيخرج تاني وبيحاول يلحقهم، ولكنه المره دي بيغطس في الحمم وبيتحرق بجد وبيسيح وبيتحول لغبار. يلا الله لا يرجعك يا اخي. واخيرا بيخلصوا منه ويكملوا طريقهم. وبنروح لحلقه جديده لصاحبنا ولداينو اللي انا تعبت لهم والله من اللي بيشوفوه. وهم ماشيين في الغابه بيشوفوا نار خضراء من بعيد وبيقربوا منها وبيلاقوا مجموعه من الساحرات العواجيز مكتفين راجل على صخره وراسمين عليه وشم وتعويذ، والراجل بيصرخ وفجاه بيلاقوا ديناصور طائر بيجي وعليه ساحره شكلها دي الزعيمه بتاعتهم، وبتنزل لهم وبتتحول لظل كبير وبيطلع منها ظل التعبان لونه اخضر ويدخل في الراجل وبيسحب روحه من جسمه وبيخرج بيها والراجل بيقع ويموت، والتعبان بيرجع للساحره من تاني وبيتحول في بطنها لطفل رضيع وبتديه للساحرات اللي بيتخانقوا عليه، والديناصور بتاعها بيشوف صاحبنا وداينو وبيصرخ بأعلى صوت وبياخدوا بالهم منهم وبيطردوهم في الغابه وبيقبضوا على صاحبنا وبيكتفوه على نفس الصخره مكان الراجل اللي مات، وفي ساحره منهم بترمي تعويذه على داينو وبتقدر تسيطر عليها وبتركبها وتروح لصاحبنا وهو متكتف، وبتلاقي في علاقه تواصل قويه بينهم هما الاثنين لدرجه انها بتفك التعويذه بتاعتها اللي عملتها وبتفوقها لمجرد انها بتسمع صوته بينده عليها، والفضول بيخليها توقف الوقت وتعمل حلقه من الزمن ترجع بيها للماضي عايزه تشوف هم حكايتهم ايه. وبتشوف الديناصوره داينو مع اولادها الصغيرين من ساعه ما كانوا في البيضه وبيكبروا وبتاكلهم، وصاحبنا لما جالها وبعدين بدا يساعدها وينقذها ويقتل الديناصورات الحمراء لغايه ما اولادها اتاكلوا قدامها هم الاثنين، وبتصعب عليها جدا وبتحضنها وبترجع لصاحبنا وبترجع لماضيه وبتشوفه مع عيلته واولاده وهم لسه مولودين، وبتشوف اللي حصل لمراته وعياله واتاكلوا ازاي من نفس الديناصورات وبيصعب عليها جدا هو كمان، وبترجع تاني وبتسيب الوقت وبتاخد بعضها وتروح لبيتها وبتفتكر بنتها وبتعمل حلقه من الزمن وبترجع لماضيها، وبنشوف انها كان ليها بنت صغيره ولكن وهي بتلعب مع الفراشات وقعت من فوق الصخور وماتت، وبتفتكرها وهي حزينه عليها، وبنعرف انها بتكره الساحرات التانيين لانهم قاسيين وبييجوا يامروها انها تروح تكتب التعويذه على صاحبنا وتحضره لطقوس السحر بتاعتهم زي الراجل اللي مات، وبتروح وبتطلع فوق داينو عشان تكتب عليه التعويذ، لكن بتلاقي فراشه جت وطارت وقفت عليه شبه الفراشات اللي كانت بنتها بتلعب معاهم قبل ما تموت، وبتعرف انها روح بنتها وجايه وتقول لها ما تقتلهوش، وبترمي طبق التعويذ على الارض وبتاخد داينو وبتهرب لبعيد. وبيجي الليل وبتيجي الساحره الزعيمه عشان يبداوا طقوس السحر عليه، واول ما بتنزل من الجبل وبتتحول الساحره الطيبه بتطلع مكانها لفوق وبتقتل الديناصور بتاعها اللي بيطير، والساحره الزعيمه بتصرخ عليها وداينو بيطلع لها وبتهاجمها وبيفك صاحبنا من التكتيف، والساحره اتحولت لذئب عملاق وبدات تهجم عليه، راحت الساحره الطيبه اتحولت لغراب كبير ونزلت تحارب الزعيمه، وامرت داينو انها تاخد صاحبنا وتهرب بيه لبعيد، وداينو بتروح تاخد صاحبنا وبيركب عليها وبيجروا باقصى سرعه وهي بتقاتل في الزعيمه وبتجرحها في وشها جامد، بس للاسف الزعيمه بتمسكها بانيابها وبتقدر انها تقتلها، وبتتفك التعويذه عن داينو وبيعرفوا انها ماتت وبيحزنوا عليها هما الاثنين، وبنشوفها مع بنتها بعد ما قابلتها وهما مبسوطين. وبنروح ليوم جديد لصاحبنا وداينو وهما ماشيين بيشوفوا دم وبواقي جثه في الغابه، والغريب ان داينو بتشم ريحه غريبه وبتخاف وبتبعد، وصاحبنا بيستغرب من تصرفها وبيقرب بيلاقيه نمر كبير ميت ومتقطع بشكل رهيب. وبيجي الليل وبنشوف قطيع من الديناصورات بيشرب من البحيره، وبنشوف في حاجه بتجري سريع جدا في الغابه وبتدور عليهم لغايه ما بتوصل لهم وبتراقبهم وبتهجم على واحد فيهم وبتقضي عليه، وبتهجم عليهم واحد ورا التاني وبتموتهم بشكل فظيع، وصاحبنا وداينو بيسمعوا صراخهم وبيعرفوا ان في حاجه بتحصل في الغابه، واخر مجموعه من القطيع بتقف مع بعض وبتحاول تصد الهجوم اللي مش عارفين هو بيجي منين، وبنشوفهم بيموتوا واحد ورا التاني والوحش نازل فيهم تقطيع بشكل رهيب، وفيهم اللي بيقسموا نصين، وصاحبنا بياخد حربته وعايز يروح يشوف فيه ايه جايز يعرف ينقذهم، لكن داينو بتقف قدامه ومش عايزاه يمشي لهناك وخايفه عليه، وهو بيستغرب وبيبص لها، وبعد زعيق معاها بيقعد ومش بيروح. وتاني يوم بيطلع فوق شجره عاليه وبيشوف الطيور متجمعه في مكان عليه دم كتير، وبيعرف ان في مجزره كانت بتحصل هناك بالليل، وبيروح للنهر وبيصطادوا وبياكلوا، بس بيكونوا متوترين وخايفين، اي صوت حواليهم بيفتكروا ان في حد هيهجم عليهم وعشان كده بيكونوا مستعدين، وبيمشوا مع بعض في الغابه، وبيجي الليل وبيولعوا نار وبيقعدوا حواليها عشان مش مطمنين، وبيكبس عليهم النوم، واول ما النار بتنتفي بيسمعوا صوت حواليهم وبيقوموا بسرعه وبيستعدوا. بصراحه اول مره نشوفهم خايفين، وقلب داينو بيدق من الخوف، وصاحبنا العرق نازل عليه ولا السيول،
والصوت بيقرب منهم اكتر وخوفهم بيزيد، وبيطلعوا يجروا هما الاتنين بكل سرعتهم لغايه ما بيدخلوا في الضباب بعيد، وبيتعبوا من الجري وبيقفوا يريحوا، بس بيسمعوا الصوت جاي عليهم وبيقفوا يحموا بعض هما الاتنين ومستعدين. وفعلا الوحش بيهجم عليهم، ولكنهم بينطوا في اخر لحظه، وهجمته بتيجي على شجره عملاقه وبيقطعها نصين. واضح انه قوي جدا وسريع، وبيطارد صاحبنا بكل سرعه في الغابه وبيجري منه وهو وراه، واي شجره بتيجي في طريقه بيكسرها بكل سهوله مهما كانت كبيره. وداينو بتجري قصادهم من الناحيه التانيه وبتقرب منهم وبتنط عليه، ولكنها مش بتعرف تمسكه وبيهرب منها. وبيسمع صوت صراخ عالي لدرجه ان هم مش بيقدروا يستحملوه، والصوت بيقرب من صاحبنا اللي بيمسك حربته وبيهوش بيها عليه، وخلاص هيهجم عليه. الحربه بتخبط في الصخور على الارض وبتعمل شراره وصوت، وبيخاف منها وبيرجع جري لبعيد. وصاحبنا وداينو بياخدوا بالهم ان هو خاف من النار، وشويه بيرجع تاني وبيقرب منه بسرعه، وصاحبنا بيخبط الحربه في الارض جامد وبتولع نار وبيصرخ جامد وبيخاف منها وبيطلع يجري لبعيد. وبنشوف صاحبنا وداينو بقى هم اللي بيطاردوه في الغابه، وكل ما يمشي في حته بيولعوا فيها نار قدامه وما بقاش لاقي مكان يستخبى فيه. وصاحبنا بيركب على ظهر داينو وبيولعوا نار حواليه بسرعه عشان يحاصروه، وهو خلاص داخل النار وهو مش بيعرف يهرب منها. وصاحبنا بيرمي عليه الحربه بتاعته اللي بترشق فيه، وهو بيصرخ جامد والنار بتمسك فيه، وبنشوفه وهو بيتحرق بيها، وبيبان انه ديناصور عنده اسنان كبيره ومخالب ضخمه وشكله مخيف، وفعلا انه بيقدروا يتخلصوا منه وبيقتلوه مع بعض وبيريحوا كل الغابه من شره الكبير. ونروح ليوم جديد وحلقه جديده ونشوفهم هما بيصطادوا سمك في البحر، وفجاه بتخرج عليهم واحده من تحت الميه وبتجري على الشاطئ ووراها تمساح كبير عايز ياكلها، وصاحبنا بيتفاداه في اخر لحظه وبيتقاتل هو وداينو، وصاحبنا بينزل في الميه وبيقتله قبل ما يهجم عليه، وبيطلع يجري وراها وبيطاردها في الغابه لغايه ما بيحاصرها هو وداينو عند الجبل، وهي خايفه منهم جدا، فبيسيب الحربه بتاعته على الارض عشان يطمنها، وبيقعد قدامها عشان ما تحسش باي خوف، وبيشوفها سقعانه وبيروح يجيب خشب وبيولع نار عشان تتدفى بيه، وبيناموا قدامها وهي كمان بتطمن وبتنام من كتر التعب والخوف. وتاني يوم بتصحى بتلاقيهم سايبينها وماشيين، وبتخاف تكون لوحدها وبتمشي وراهم، وبيفضلوا ماشيين في الغابه وبيصطادوا وبياكلوا مع بعض، وبتقرب منهم اكتر وبيكونوا اصدقاء، وبتعمل لهم اكل وداينو بيحبه جدا. وصاحبنا بيشوف ان طوق الخشب اللي على رقبتها ألمها، فبيخلي داينو تكسره بسنانها وبيفك الاغلال عن ايديها وبيحررها، وبيمشي في الغابه وبتعمل قوس وسهام وبييجوا يصطادوا طائر وبيهرب منهم، ولكنها بتجيبه بالسهم وهم واقفين قدامها ومبهورين. وهم بياكلوا بتقول لصاحبنا على حكايتها وان اسمها ميرا، ولما بتلاقيه مش فاهمها ولا بيتكلم فبترسم له على الرمل انها كانت في ديارها وجم ناس غزاة خطفوهم وحطوا الاغلال في ايديهم، وده الشعار بتاعهم، وباعوها كعبيد، لكنها قدرت تهرب منهم وجت على المكان ده اللي هم فيه. وبيمشي تاني يوم وبتطلع معاه على ظهر داينو وخلاص بقت واحده منهم، وبيلاقوا كهف عالي وعايزين يطلعوا فيه، لكن داينو خايفه وصاحبنا بيفشل ان هو يشجعها على الطلوع، ولكن ميرا بتجيب الحشرات اللي داينو بتحبها وبتحطها قدامها وبتاكلها لغايه ما بتطلع لفوق. وصاحبنا بينبسط جدا لانها ذكيه وعرفت تكسب ثقه داينو في وقت قصير، شكله حبها وتعلق بيها. وبنشوف خيال حد بيراقبهم من بعيد، وبيطلعوا الكهف وبيجي الليل وبيناموا، لكن ميرا بتقعد تصلي للقمر. وبيصحوا الصبح على هجوم من قرود بدائيين شكلهم غريب وعددهم كبير، وبيخطفوا ميرا وبيمشوا، وكانوا هيقتلوا صاحبنا لولا ان داينو صحته من النوم، وبيحاربوا فيهم بكل قوه وشراسه وبيقتلوا فيهم، بس بيكون عددهم كبير جدا، ولكنهم بيتغلبوا عليهم وبينزلوا بسرعه من الكهف عشان يلحقوا ميرا، ولكن بيلاقوا كل القرود مقتوله بسهام كتير، وبيسمعوا صراخ ميرا وبيجروا على الشاطئ وبيلاقوا في سفينه اخدتها وبحرت بيها للبعيد. وصاحبنا بيقف وهو مذهول، وداينو بتزقر بصوت عالي وهو بيصرخ عليها باسمها ميرا. بيشوف ورقه شجر عايمه على الميه، وبيمسك الفاس بتاعه وبيكسر في الشجره عشان يبني مركب يبحر عليه. داينو واقفه مش فاهمه هو في ايه وبيعمل ايه، وبتحاول تساعده وبتروح تكسر معاها الشجر هي كمان، وبيقعدوا طول الليل يبنوا فيه، وفي الاخر بيقدر انه يرص مجموعه من الخشب جنب بعض عشان يقدروا يركبوا عليه. وبيقول لداينو تركب، بس وهي طالعه كانت هتقع في الميه ومش بتقدر تطلع تاني عليه، وبيعمل زي ميرا وبيجيب لها الحشرات اللي بتحبها ويحطها عليها. راحت نطت بكل رشاقه وطلعت عليها واكلت فيهم وزقها ومشوا في البحر هما الاثنين، وعشان الامواج عاليه اخدتهم في البحر اللي بعيد. بس بعد شويه الموج بيهدى ومفيش مقاديف ولا شراع، المركب ماشيه بطيء، وصاحبنا بينزل في الميه وبيحاول يزقها ولكن مفيش فايده، بيتعب جدا والمركب برضه بتتحرك بطيء. وداينو في محاوله انها تساعد بتنزل ديلها في الميه وبتحاول تقدف بيه، بس برضه مش كفايه، وبيناموا من التعب وهم وسط البحر ومش عارفين يعملوا ايه. وبيعدي عليهم ليل ورا ليل وبيشوفوا حاجات اول مره يشوفوها، نجوم ونيازك في السماء والقمر الاحمر الكبير والاناديل بالوانها الجميله والحيتان الضخمه، وبيكونوا هما الاثنين خايفين، وده غير طبعا الشمس اللي بتكون حارقه جدا ومفيش اي مكان ظل يدخلوا فيه. وداينو بتجوع جدا وبتئن لصاحبنا اللي بتصعب عليه، وبينزل في البحر وبيدور لها على اي حاجه تاكلها وتسد جوعها بيه، ولكنه مش بيلاقي اي حاجه خالص، وبيفضل طالع نازل في البحر ولا اي اندهاش لغايه ما بيشوف حاجه بتسبح حواليهم وبينزل بسرعه، وبيلاقيها سلحفاه عملاقه وبينزل يخنقها جامد بايديه، وهي بتنزل بيه لقاع البحر وهو بيطلع عشان ياخد نفسه، وبينزل لها تاني وبتيجي من وراه وبيمسك فيها وبيخنقها جامد المره دي،
بيجبرها انها تطلع للسطح عشان داينو تمسكها، وبيقدروا ان هم يصطادوها فعلا ويطلعوها على المركب وبياكلوا فيها هما الاثنين وهم مبسوطين، وبيعملوا الصدفه بتاعتها مكان يستظلوا تحتيه. وبعد كام يوم بيجوعوا تاني، بس بيلاقوا السمك اللي بيطير في البحر حواليهم وبيفضلوا يمسكوا فيه وبياكلوه هما الاثنين. بس البحر بيهيج وبتيجي الديناصورات اللي بتطير وبتهجم عليهم، وصاحبنا بيستخبى تحت الصدفه منهم، وبيجي لهم سمكه قرش الميغا العملاقه، والعواصف والامطار الشديده بتزيد، والقرش بيهجم عليهم وبيكسر المركب بتاعتهم، وبيحدف داينو لفوق وبتخلص في الميه، وبيجي عشان ياكلها لكنها بتبعد في اخر لحظه، وبيطلع على السطح وبيبلع صاحبنا وهو في بقه بيلاقي خشبه محشوره في اسنانه، فبيطلعها وبيمسكها بايديه. والقرش اول ما بيفتح بقه ولسه هياكل داينو راح صاحبنا غارس الخشبه فيه، واتألم جدا وغير اتجاهه، وصاحبنا نط من بقه بسرعه وبيروح لدانيو، والامواج بتشيلهم هما الاثنين وبتحدفهم لتحت الميه ولفوق، وبيلاقي القرش يرجع لهم تاني، فصاحبنا بيمسك خشبه وبيضربه بيها في راسه من فوق، وبيرجع تاني وجاي عليه، فصاحبنا بيمسك خشبه تانيه، واول ما بيجيله بيرميه لفوق وفاتح بقه عشان يبلعه. صاحبنا بينط لفوق وبكل قوه بيحدف الخشبه في عينيه، وبيصرخ من الالم وبيضربه بديله وبيحدفه لبعيد، وصاحبنا بيفقد الوعي وبينزل في البحر، وداينو بتنزل تجيبه قبل ما يغرق، والامواج بتضربهم جامد جدا وبتغرق فيهم لغايه ما بيفقدوا الوعي هما الاثنين. وداينو بتفوق وبتلاقي نفسها على شاطئ وبتدور على صاحبنا مش بتلاقيه، وبتاخد الشاطئ جري يمين وشمال ورايح جاي، وبتبص على الميه على امل انها تلاقيه، وهي بتصرخ باعلى صوت وكانها بتنده عليه. ونشوفها قاعده على الشط ومش عايزه تسيبه وحزينه على صاحبها، لكنها بتسمع صوت جاي من الغابه وبتدخل بسرعه تشوف ده ايه، لكنها بتلاقي ده طلع خيال لشجره مش اكتر، وبتمشي في الغابه بتدور عليه جايز تلاقيه، ولكنها بتقابل ديناصور من نفس فصيلتها لونه احمر وبتزقر عليه، وهو بيبص لها كده ومستغرب وبيسيبها وبيمشي، وبيقف على صخره عاليه وبيراقبها وهي ماشيه بتدور عليه، وبنشوفها وهي بتطارد الفريسه وبتجري وراها، وهو كمان بيطارد نفس الفريسه ويمسكوها هما الاثنين، ولكنها بتزقر عليه وبيبص له فبيسيبها ليها وبيمشي، وهي بترمي له جزء منها اشاره منها انه شاركها الاكل فيها. وبعدها بنلاقي صاحبنا واقع على الشط ومغمى عليه، وبيجي اشخاص مش واضح معالمهم وبيشيلوه وبيمشوا بيه، وبيفوق بعدها بيلاقي نفسه في مكان غريب ومتغطي بالطين، وبيقع وهو ماسك دراعه وبيفتكر انه لما وقع في البحر دراعه اتكسر، وبيلاقي ست عجوزه طالعه وشكلها فعلا مخيف، وبيترعب منها وبيجري لبره، وبيتجمع عليه اهل القريه بالرماح والسيوف، وهو بيجري منهم وبيضرب فيهم وهم وراه، وبيضرب واحد وبياخد حربته وبيجري لبعيد، ولكنه بيوصل لاخر القريه والمكان بيكون مسدود، وبيهوشهم بالحرب عشان ما حدش يقرب ليه، وبيجي واحد منهم وبيوقف اهل القريه عشان يبعدوا عنه، وبيبص لصاحبنا لغايه ما بيتعب ويهدى، وبيطمنه بيقرب منه بشويش، وبيحط له ميه عشان يشرب، وبيسيبه وبيرجع لبعيد، وصاحبنا بيشرب وهو لسه منهم قلقان، والراجل بيجيب له اكل، وصاحبنا بياكل بسرعه ده شكله كان جعان، وبيطمن ليه وبيعرف انهم مش هيضروه، وبنرجع لداينو اللي ماشيه، وبتلاقي الديناصور ماشي وراها، وبصت له وقالت له عيب كده يا بيه انت بتعجزني ولا ايه؟ وقف بص في الارض كده قال يعني الكسف ابن الايه، وراح عند شجره الجميز وقعد يرقص ويتنطط، وراحت سابته واكلت من الشجره، وبعدها بدا ياكلوا من الجميز اللي واقع على الارض، وطبعا عارفين انه كده متخمر وبيسكر زي الخمره كده، وفعلا الاثنين سكروا طينه وبقى شكلهم مسخره، وقعدوا يلعبوا بورق الشجر هما الاثنين، وضحك عليها واتجوزها وهي مش في وعيها، وقعدوا في مكان وعملوا بيتهم هما الاثنين. وبنرجع لصاحبنا اللي الست العجوزه دي طلعت معالجه القريه، وبتعالج دراعه بطرق غريبه، شويه بتضربه بعشب مولع، وشويه بتحط عليه بتبيع حيوانات، ايه القرف ده حتى هو ما بقاش طايق ريحته، وبترمي عليه ماده غريبه كده بتخليه يفقد الوعي، وفعلا بيخف، والراجل بيستضيفه في بيته وبيقعد ياكل مع عياله وهو سعيد. وتاني يوم بيجي الديناصور وبيتسلل القريه بتاعت البشر وداينو وراه، وبيهجموا على الحراس وبياكلوهم هما الاثنين، والناس بتخرج جري عليهم، وصاحبنا بيخرج من البيت بيلاقي دانيو في وشه ومش مصدق عينيه، وهي كمان مش مصدقه انه حي، لكن جه الديناصور الاحمر وشافه وداخل هجمه عليه، وصاحبنا هو كمان اخد حربه وجري عليه، ودانيو بتقف قدام الديناصور ومش عايزاه يهجم على صاحبها، والديناصور بيزعق لها وهي بتزعق له وكانه بتقول له لا ده صديقي، واهل القريه داخلين يهجموا على داينو، وصاحبنا بيوقفهم ويقول لهم لا هو بيهديهم، والديناصور الاحمر شكله غار من صاحبنا، هو ليه مراتي كده بتحميه ومتغاظ منه على الاخر وعايز يهجم عليه باي طريقه وبيلف حواليه، وصاحبنا برده نفس الكلام، ودانيو محترم ما بينهم هما الاثنين، لغايه ما صاحبنا بيعدي من تحتها وبيغرس الحربه في رجليه، وبيقعوا هما الاثنين، والديناصور لسه هياكل صاحبنا، داينو بتيجي وبتبعده وبتزقه لبعيد، واهل القريه واقفين مش فاهمين حاجه ومذهولين هو في ايه، وصاحبنا بينط من فوقيها وبيغرس الحربه في ظهره وبيوقعه على البيت كبير، وفي حجر كبير بيجي على داينو وبتفقد الوعي، وصاحبنا والديناصور بيتقاتلوا جامد وبيضربوا بالحربه في رجليه، والديناصور بيعضه في دراعه وبيشيله وبيرميه بعيد، وصاحبنا بيرجع تاني وبينط عليه وبيمسك الحربه وبيضرب فيه جامد وبيكسره في البيوت، والديناصور بيشيله وبيحدفه جامد لبعيد فبيتخبط في صخره كبيره وبيتجرح جامد، وبيجي له تاني وبيجرحه في حفره في ظهره وبيحط رجله عليه، وكانه بيقول له انتصرت عليك وريني بقى هتعمل ايه، فصاحبنا بيمسك حجر وبيضربه بيه بيكسر ناب من انيابه، فالديناصور بيحدفه لفوق وفاتح بقه ولسه هيبلعه وينسيه شبابه، بتيجي داينو بسرعه وبتزقه لبعيد، وبيزعق لها وبيقول لها بتضربيني عشانه يا سماح،
فسابها وجاي ياكله من تاني. راحت نط عليه وضربته برجليها ورميته من فوق المباني، ولقيته بيصرخ وفيه دم طالع لفوق. راحت بصت عليه وهي مبرقه ومصدومه، اتاريه وقع على شجره واخترق جسمه واتصاب اصابه موت. ونزلت له بسرعه وهو بص لها وقال لها كده برضه يا سماح، اتجوزك امبارح والنهارده تخليني اموت. بصت له وقالت له والله ما كانش قصدي يا اكرم، ده انت حتى كنت كيوت. وصاحبنا جه وكله جروح وتعبان موت، وقف وبص عليهم وفهم انه كان جوزها وقد ايه هي حزينه ومتاثره عليه. ودينه رجعت تاني حزينه وماشيه وهي زعلانه جدا عليه. وصاحبنا بيبص لها وزعل عليها بس مش عارف يعمل عشانها ايه. وبتخرج بره القريه وكلها حزن والم، وصاحبنا بيمشي وراها ومرضاش يسيبها وهو كله حسره وندم. ونشوف صاحبنا اللي قاعد في الغابه مع دينه اللي حزينه وهي حتى مش بتبص عليه، وهو زعلان عليها والمطر بينزل عليهم شديد. وصاحبنا عايز يمشي ويروح لمكان يحميهم من المطر، ولكنها مش بترضى تمشي معاه. وبيقف قدامها ويحط ايده عليها وكانه بيعتذر لها. وبيمشوا مع بعض وبيلاقوا كهف وبيدخلوا فيه وبيولعوا نار وبيحتموا من المطر. وتاني يوم بيخرج يصطاد ويحط فريسه قدامها، ولكنها مش بترضى تاكل منها. وشويه بيسمع صوت جاي عليهم وبيلاقي دب عملاق داخل الكهف وراكب عليه محارب لابس خوذه بقرون وبيتصدم هو ودينه. والدب بيزقر عليهم جامد ودينه بتزقر عليه والكهف هينهار من قوه الصوت. والدب بينسحب لبره لما الصخور بتقع عليه. وصاحبنا بيصرخ عليه وبيخرج بسرعه، لكن بيكونوا عاملين ليهم فخ. واول ما صاحبنا بيخرج دب تاني بيجرحه في ظهره، ودينه بتخرج عليهم. وصاحبنا بيقتل واحد من فوق الدب، ودينه بتقتل دب وبتوقع المحارب اللي فوقيه. وبيقوم يمسك الدرع اللي بيكون عليه نفس شعار اللي كان على راس ميرا. وصاحبنا بيشوفه وبيقول ميرا، ولكن الراجل بيشوف الدب وصاحبه اللي ماتوا فبيسيب الدرع وبيهرب وبيجري وراجع بسرعه للقريه بتاعته. وصاحبنا وراه وراكب على دينه وبيطير وبيرميه بالحربه وبيسيبه في رجليه. وبيجي له بيقول له ميرا فين ميرا، والراجل مش فاهم حاجه وبيزقه وبيطلع السيف، لكن دينه بتعمل معاه الجلاشه وبتقسمه نصين. وصاحبنا بياخد السيف بتاعه اللي بيعجبه جدا وبيعلقه على ظهره وبيمشي في الاتجاه اللي كان بيجري عليه عشان يروح قريته ويدور على ميرا هناك. وفعلا بيوصلوا لها وبيشوفوها من بعيد. وصاحبنا بيقول لدينه استني هنا عشان ما تعمليش صوت. وبينزل لوحده وبيتسحب في القريه اللي بيكونوا كلها نايمين، وبيدوروا على ميرا في الخيم والبيوت لغايه ما بيلاقي مكان مقفول من بره. وبيروح يفتحه وبيدخل فيه بيلاقي جواه ناس كتير محبوسين وبيشوفوه بيصرخوا خايفين منه وهو بيهديهم. وميرا بتسمعهم وبتجري عليه، والناس بتبص ومش فاهمين هو فيه ايه. وبيسحبها عشان يمشوا وبتقول له لا مش هينفع نسيب حد ورانا. وبياخدهم كلهم وبيسحبوا وبيمشوا مع بعض. وخلاص كانوا خارجين من القريه، فجاه بيلاقوا قدامهم قطيع كامل من الدببه والمحاربين وشكلهم راجعين من الصيد. وبيلاقي الناس اللي انقذهم كلهم نزلوا على الارض وحطوا وشهم في التراب واستسلموا. وميرا شافتهم كده راحت عملت زيهم. وصاحبنا بص لهم كده وجز على اسنانه وهو بيقول لهم يا جبنه وربنا لا اوريك. وقائد القطيع بيبص بيشوف سيف زميله في ايد صاحبنا وبيتجنن وبيامرهم بالهجوم. وهما داخلين عليه الدببه بتقف وبتشم ريحه وبنشوف الارض بتتهز والطير بيطير. وفجاه دينه بتظهر وبتقف فوق بيت من البيوت وبتزقر عليهم باعلى صوت. والمحاربين مصدومين وصاحبنا مبسوط ان رفيقه ضربه جت وهتساعده في القتال وبيزقر معاها. وفجاه بتقع جوه البيت وصاحبنا بصوت حزقون بيقول نهار اسود. وبيجي واحد من ورا ولسه هيضربه بالفاس. دينه بتخرج بسرعه وبتنقض عليه وبتموته. وباقي المحاربين بيصرخوا عليهم وبيرموهم بالحراب وبيهجموا عليهم. وصاحبنا بيهجم عليهم وبيضرب اول واحد بالسيف وبينط على التاني وبيوقعهم من فوق الدب وبينزل عليهم بالسيف. ودينه بتشيل الرمح وبتنزل فيهم ضرب بديلها واكل باسنانها. وميرا بتشوف كده وبتقول لجماعتها اهربوا. وصاحبنا نزل فيهم قتل وضرب وتقطيع وبيهجم عليه دب كبير وبيقع فوقيه، ولكنه بيخترقه بالسيف وبيوقع المحارب اللي عليه وبيطلع فوقيه وبينط وبيخلص عليه. ودينه بتلم عليها 5 محاربين بالدببه بتوعهم وبيضربوها جامد وبيعضوها وبيوقعوها على الارض، بس بتقدر انها تنقذ نفسها في اخر لحظه وتتغلب عليهم. وواحد بيطلع يدق اجراس الخطر في القريه وكلهم بيطلعوا من البيوت ويلاقي الديناصوره وبيتخضوا منها. وبيلاقي صاحبنا ماشي وبيقتل في الدببه وبيقتل الدب اللي كان ماسك فيه وبيقع في وسط القريه. وبنلاقي كل القريه اتسلحت وهتهجم عليه حتى النساء فيهم قبل الرجال. ومرات الزعيم بتطلع من بيتها مع ابنها الصغير وبتشوف دينه وهي ماشيه وبتقتل في الناس. وصاحبنا هو نازل قتل وبكل وحشيه وبلا رحمه، واي حد بيقرب منه بيكون مصيره الهلاك. وبتقول لابنها يجيب لها الفاس بتاع ابوه من البيت. وميرا بتطلع فوق بيت من البيوت وبتشوف الغابه وبتقول لجماعتها اركض الى الهضبه. وبتنزل وبتاخد حربه وبتجري وراهم وبيلحقها محارب وبيجري وراها وخلاص هيمسكها. بتقف وبتحط الحربه في الارض بتضرب بيها الدب اللي بيقع على الارض ومحارب معاه. وبتاخد الفاس بتاعه وبتضربه بيها ضربه واحده بتطير راسه. اخيرا يا شيخه اتشجعتي وقتلتي. واهل القريه بيعملوا فخ لدينه وبيوقعوه على الارض وبيضربوها بالفؤوس والرماح. وصاحبنا بيتلموا عليه من كل ناحيه وبيعملوا عليه دايره وبيبص يلاقيهم شيوخ ورجال ونساء وحتى الاطفال كلهم ماسكين سلاح وعايزين يقتلوه، ولكنه مش عايز يقتلهم وهو مش حابب اصلا يخش في ده القتال. وبيهجموا عليه وابن القائد بيضربه بالسهام واهل القريه نازلين فيه ضرب جامد بالرماح والسهام وبيجرحوه في كل حته في جسمه وهو بيخرج بره الدايره عشان كده هيموت. وبيقتلهم بكل قوه وبيضربهم بكل وحشيه ومحدش قادر عليه. وحتى ابن الزعيم اللي بيضربه بالسهام بيحدف عليه راجل وبيوقعه من فوق البيت. ودينه جسمها اتملى بالرماح والسهام اللي راشقه فيها وهي بتتألم وبتصرخ من الاوجاع. فبتنزل فيهم قتل وضرب واكل لغايه ما بيجي لها مرات الزعيم وهي ماسكه بالفاس وبتصرخ عليها وبترميها بيه وبتصيبها في رجليها وبتطير عليها وبتمسك الحربه وبتضربها في راسها. ودينه بتتألم جامد ولكنها بتمسكها باسنانها وبتخبطها في الارض جامد لغايه ما بتهرسها هرس. وصاحبنا لسه
بيقاتل فيهم وخلاص جاب اخره وتعب، وابن القائد بينط عليه وبيشيله من وراه وبيرميه ودماغه تتخبط في صخره وبيقع وبيموت، وبيتلموا عليه وخلاص هيقتلوه، وبتيجي داينو وبتنقذه المره المليون وبيركب عليها وبيبص لهم كده بغيظ، ونشوف ضباب احمر داخل على المدينه والسكان بيرمي عليهم الرماح والسهام زي المطر في كل حته ويتصابوا جامد جدا، وخلاص لو فضلوا كده هيموتوا هما الاثنين. لكن صاحبنا بيغضب جدا وبينط من عليها وبيستخبى وبيقتل فيهم واحد ورا التاني وهم مش شايفينه ولا عارفين الهجوم جاي منين، وبيخلص عليهم ومش بيخلي فيهم حد، وداينو بتقوم بالواجب معاهم هي كمان. وشويه بنشوف مركب كبيره جايه من البحر وعليها زعيم القريه وابنه الكبير، ومعاهم في المركب اسرى مكبلين، وبيستغربوا ان مفيش حد موجود في استقبالهم، وبينزلوا بيلاقوا دم موجود على المرسى، وبيطلعوا اسلحتهم وبيجروا على القريه وبيلاقوا دم على السلالم كمان. اتاري صاحبنا وداينو وميرا نزلوا اخدوا مركب ومشوا بيها عشان كده الدم كان موجود هناك، وبيجروا جري على المدينه عشان يشوفوا حصل ايه، وبيلاقي الناس ميته في كل حته ومتقطعه ومتاكله بشكل رهيب، والزعيم بيتصدم من المنظر وبيجري بيدور على مراته في البيت ومش بيلاقيها، وبيدور بين الجثث وهو خايف يلاقيها وسطيهم، وبيلاقي الفاس بتاعه على الارض وبينده عليها وبيلاقيها مقتوله، وبيحضنها وهو بيعيط وبينده باسمها بكل حزن وغضب، وابنه الكبير بيجي وهو شايل اخوه الصغير وهو بيعيط وبيقدمه لابوه اللي بيحضنه وهو بيعيط وقلبه على مراته وابنه هينفطر من الحزن عليهم، وبيكفنوا اهل القريه كلهم وبيدفنوهم في مكان الدفن عندهم، وبيحرروا الاسرى اللي معاهم، وبياخد مراته وابنه وبيحطوهم في مركب وبيمشوها في النهر وبيولعوا فيها. التقاليد بتاعتهم بقى التعبانه اللي احنا عارفينها دي، وهما الاثنين بيستعدوا وبيلبسوا لباس الحرب وبياخدوا السفينه بتاعتهم وبيمشوا بيها وحالفين انهم ينتقموا من اللي عمل كده في عيلتهم وكل القريه، وبيولعوا في كل حاجه وراهم عشان محدش يسكن فيها. وبنروح للمركب اللي عليها صاحبنا وميرا وداينو، وبنلاقي صاحبنا فاقد للوعي وبيفوق بيلاقي نفسه متغطي بالطين، وطلعت ميرا شالت كل السهام منه وسدت جروحه بالطين، وبتشيل السهام من داينو اللي عددها كبير جدا، وداينو بتتألم من الوجع وبتحضنها عشان تخفف عنها، وبيفوتوا الوقت وبيبقوا كويسين، وداينو صاحبنا بيحسوا في حاجه بتقرب منهم وبيبقوا مستعدين، وطلعت دي مركب الزعيم جايه بسرعه عليهم وخبطت فيهم بكل قوه، والزعيم نط على مركبهم وماسك فاسه الكبير ونازل ضرب على صاحبنا اللي بيهرب منه بصعوبه، واضح ان الزعيم ماهر جدا في القتال، وابنه من فوق الشراع نازل عليهم بالسهام، وميرا بتستخبى بسرعه عشان لا تتصاب وبتطلع وبتمسك الدرع عشان تحمي داينو من السهام، وصاحبنا بيقاتل الزعيم اللي باين عليه انه متفوق عليه، بس صاحبنا بيقدر انه يضربه في راسه ويطيروا منه الخوذه، وبتشوف داينو نطت على المركب بتاعتهم وخبطت الشراع وقعت ابنه من فوق، لكنه هو بيقع بيطلع الفاس وبيمسك في الشراع عشان ينزل بشكل بطيء، والزعيم طلع سلاحين وبيجرح صاحبنا في صدره ولسه هينزل عليه بيسمع صوت صراخ ابنه فبيجري عليه، وبيلاقي داينو وقعته في الارض وعضته في رجليه فبيرمي عليها السلاح وبيسيبها في راسها، ولسه داخل يكمل عليها المركب بتتخبط في الصخور، والمركب بتاعت صاحبنا بتتدمر وبينط على مركبهم كده كلهم على مركب واحد والصخور بتخبط فيهم، وميرا بتمسك الشراع وبتحاول تفادي الصخور، والزعيم جاي يقتل داينو صاحبنا بيهجم عليه لكنه بيتفاداه وبيحاول يضربه، ولكن داينو بتمسك دراعه وتعضه في ايديه، وابنه بينط عليها وبيضربها بالسيف في راسها فبترميه في الميه وبينزل يتخبط في الصخور وبيغمى عليه، والزعيم بيجري وينط وراه والصخور بتكسر المركب، ولكن ميرا بذكائها بتقدر انها تنحرف بالمركب على الشاطئ وبتنزل وبتربطها في شجره عشان النهر ما يجرفهاش، وبيربطوها في الشجره وبيقعدوا يرتاحوا اخيرا، ولكن داينو بتجري يمين وشمال وبتعمل حركات غريبه مش فاهمين هي بتعمل ايه، بتدور على حاجه ونازله تشمشم في الارض وعملت حفره وبتحط فيها اوراق الشجر، وصاحبنا بيفهم انها بتبني عش ليها وعايزه تبيض وبيفرح لها جدا وبيجري عليها وبيحضنها وبيروح يبني معاها العش كمان، وبنروح للزعيم اللي بنلاقيه انقذ ابنه وخرج من الميه وهو شايله وقطع قميصه وربط بيه رجليه وولعوا نار وناموا من التعب والارهاق، وفضل يحلم بكوابيس طول الليل، وبيقوم يقف على النهر وابنه بيقوم وبيواسيه، وبيشوفوا طيور عملاقه وبتجيلهم فكره، وبنشوف داينو وهي عماله تلف حوالين العش اللي بناها وصاحبنا وميرا مستخبيين، وفجاه بيجيلها الوجع وبتبتدي تبيض وبتنزل 3 بيضات وبتشمشم فيهم، وبيجي صاحبنا وهو فرحان وبيحضنها، وبنروح للزعيم وابنه اللي بيتسلقوا الجبل وطالعين لعش الطيور، وابنه بينط على واحد فيهم وهو بيدخل العش وبيلف الحبل على رقبه الطير وبيركب عليه وبيطير بيه، وابنه بيقابله وهو كمان راكب على طائر كبير، وصاحبنا بيصطاد سمك لداينو وهو فرحان وبيحطه قدامها عشان تاكله وهي في مكانها من غير ما تقوم، وميرا صلحت المركب الخشب ودلوقتي يقدروا يبحروا بيه، وفجاه بيلاقي الزعيم وابنه بيهجموا عليهم بالطيور، وصاحبنا بينام على البيض عشان خايفين عليه، وميرا بتضربهم بالسهام، بس ابن الزعيم بيقدر انه يخلي الطير يمسكها برجليه وبيطير بيها لفوق، والطائر اللي مع الزعيم بيجرح داينو وصاحبنا بيحدفه بالصخور وبيحاول يهجم عليه بس بيحتم في الاشجار، وابن الزعيم بيطير لفوق عشان يرمي ميرا من على ارتفاع، بس اول ما الطائر بيسيبها بتمسك في حوافره وبتطلع عليه وبتمسك في ابنه اللي بيضرب فيها، وهي بتشد الحبل وبتخنق الطائر وبتخليه ينزل من فوق، وصاحبنا بينط على الطائر بتاع الزعيم وبيطير بيهم هما الاثنين وبيمسكوا الحبل قصاد بعض وبيفضلوا يتقاتلوا وكل واحد عايز يوقع التاني من فوق، وميرا متشعلقه في الحبل وابن الزعيم عايز يقطعه بسنانه عشان يرميها من فوق وتموت، لكن هي بتستنى لما يجي طائر صاحبنا تحتيها وبتسيب الحبل وبتقع عليه وبيمسكها بايديه، وصاحبنا بيهجم على الزعيم وبيعض جامد في ايديه لدرجه انه بيطلع حته منها وبيمسكه من فوق وبيرميه، والابن شاف كده وبينده على ابوه اللي بيقع من ارتفاع عالي جدا وبينزل بيتخبط في الشجر جامد وبيكسر فيه وبيتجرح في كل حته في جسمه، وبعدها بينزل على الارض وبيتخبط جامد وكل
كل جسمه جروح، بس لولا جسمه القوي ما كانش هيكون لسه فيه الروح. وبيقوم وهو مش قادر يقف وبيبص على ابنه اللي طاير فوق، وبيشوف صاحبنا اللي نط على الطائر بتاعه وطيره برجليه، والولد بيقع من على ارتفاع عالي وبينزل على الصخور بيموت، وابوه بيجري عليه بسرعه وبيعدي النهر وبيلاقيه خلاص مات، وده كان اخر فرد في عيلته ومات قدام عينيه، وبيسيب نفسه وبينزل في البحر وهو كله يأس واحباط. وصاحبنا وميرا بينزلوا لداينو بيطمنوا عليها وبيطلقوا الطيور وبتفرح برجوعهم، وصاحبنا بيطمن على البيض انه لسه بخير. ونشوف زعيم الفايكنج وطلع من النهر وهو جريح جدا وجايب دم من كل حته في جسمه، وفجاه بيلاقي الشياطين بتسحبه لتحت الارض، وبيلاقي نفسه قدام الشيطان وبيعمل معاه صفقه وبيقول له انا هساعدك بس بشرط انك تكون تابع ليا، وبيوريه ابنه اللي مات وبيقول له تختار تنقذ ابنك ولا تنتقم من الراجل اللي قتل عيلتك كلها وقبيلتك. فالراجل بيختار الانتقام وعينيه كلها شر وبيرضخ وبيكون تابع ليه. يا معلم ما تخليش الشيطان يضحك عليك، كان نافع نفسه، والشيطان بيحوله لعملاق ضخم وبيقدر يتحكم في النار، والنعمه انت الخسران. المهم بنرجع لصاحبنا وميرا اللي بيجهزوا سفينه عشان يبحروا من المكان وبيحط عليها اكل وزاد، لكن فاضل داينو اللي بيحاولوا يستدرجوه عشان ياخدوا البيض ويحطوه على المركب، ولكنها بتقف لهم ومش عايزه تسيبه، ومره ميرا تحاول ومره صاحبنا يحاول ومش عارفين. المهم ميرا بتاخد بيضه وبتوريها انها في امان على المركب، وكمان بنوا لها عش مخصص ليها، وداينو بتفهم وبتروح تجيب باقي البيض وبتركب معاهم وبياخدوا المركب وبيبحروا بيها. وبعد ايام صاحبنا بيقوم بالليل بيلاقي سفينه عملاقه جايه عليهم وخارج منها 3 مراكب صغيرين، وبيستعد هو وميرا للقتال، وداينو بتاخد البيض في بقها عشان تحميه، والمراكب بتمسك في مركبهم وبيبان انهم من الفراعنه وبينزلوا على مركبهم وبيهجموا عليهم، لكن صاحبنا وميرا بيعملوا معاهم الواجب السليم. هو بينزل فيهم ضرب وقتل بكل قوه، وميرا نازله عليهم بالسهام زي المطر من فوق، وداينو قاعده بتبص عليهم ولا ليها دعوه ولا هي هنا، الست لسه بايضه ومحتاجه تفوق. لكن بتيجي مركب تانية وبتخبط فيهم جامد، وبيكون عليها راجل ضخم جدا نقدر نقول عليه عملاق، وصاحبنا بيقف قدامه ويبص له كده وهو بيقول يا نهار ابيض ايه ده انتوا جبتوه منين ده، ويمسك سيفه جاي يضربه وراح مديله ضربه رماه زي الكلينكس بعيد، وداينو بتشوف كده وبتتغاظ منه جدا، وميرا بتضربه بالسهام من فوق وبيبص لها وبيشيلها من كتافه ولا كانها دبابيس، وبص لقى داينو قدامه نطت عليه وضربته برجليها زقته بعيد، راح مديلها بوكس مطير البيض من بقها بعيد، بس في بيضتين وقعوا في العش، وواحده وقعت على المركب واتكسرت ومات منها الجنين. داينو شافت كده واتجن جنونها على الاخر وهجمت عليه وعضته في دراعه واتألم جامد، راح واخدها تحت باطه وشالها سوبلكس ورماها وخلعها بايديه، وصاحبنا جه من وراه وسحب راسه عليه، وميرا ضربته بسهم في زوره ومفكراها يموت، راح شايله بايديه ولا كانه موجود، وشال صاحبنا ورماه ولزقه في العمود، وميرا شافت كده نطت عليه من فوق ومعاها سهمين ورشقتهم في كتافه وقدروا انهم يوقعوه ونزلوا عليه ضرب هما الاثنين، راح ماسك ميرا زي اللعبه بايديه وماسك صاحبنا ولسه هيرميه، داينو نطت عليه وعضته في ايديه، وفجاه كلهم بيقفوا عن القتال وبنشوف ملكه الفراعنه جت وماسكه بيضه في ايديها، وكله بيتنح لها وبيبص لها وهم مصدومين، والملكه بتقف وبتضحك ضحكه شريره خبيثه كده بتاعه الفراعين، وبنشوفهم حطوا السلاسل في ايديهم والاغلال، وحتى داينو بيكتفوها بالسلاسل هي كمان ويولعوا في المركب وبياخدوهم على السفينه، وبنشوف السفينه من جوه ايه ده يا جدعان، دي طلعت مدينه فيها عواميد واثار وادوار ومراكب وزرع وعالم تاني كبير. المهم بياخدوا ميرا وبيحبسوها مع الحريم، وصاحبنا وداينو بيحبسوها تحت في اقفاص حديد، ويبص على القفص اللي جنبه بيلاقي فيه العملاق اللي كان بيقتله موجود فيه سجين، انت مش المفروض معاهم يا عم التنين. وبعد فتره بنشوف الحراس داخلين على داينو وعايزين يحطوا في رجليها الحديد، وهي نازله فيهم ضرب وقتل ومش عارفين يسيطروا عليها ولا من قريب ولا من بعيد، وصاحبنا بيساعدها وهو كمان بيضرب الحراس، وهي خرجت من القفص وقلنا هتطلع وتحررهم خلاص، بس للاسف بنلاقي الحراس بعدوا وجات الملكه الخبيثه وهي ماسكه في ايديها البيضه، وداينو هتتجنن وبتزرع عليها، فصاحبنا بيهديها وبيقول لها اهدي البيض غالي علينا ده جاي بعد عذاب، شوفوا بقى قد ايه هي عانت واتبهدلت واخيرا ربنا هيعوضها عن عيالها اللي ماتوا. المهم داينو بتهدى والملكه بتضحك بنفس ضحكتها الخبيثه السمجه الشريره، وكل ده بقى والراجل العملاق قاعد ويبص عليهم وعامل نفسه من بنها ولا تهز ولا قام من مكانه ومكبر دماغه على الاخر مش عارفين ده كمان حكايته ايه، وبيضرب نفير الحرب، وبنشوف داينو مع صاحبنا ومع العملاق في مركب ورايحين على الشط، والمركب بيفتح بابها وبنلاقي جيش جبار كله افيال عملاقه شكله ده جيش الفرس زمان، وجندي بيدي لصاحبنا حرب بيقول له ادخل عشان تحارب، والجيشين بيتقاتلوا والحرب بدات والقتال شغال، والراجل العملاق نازل ضرب فيهم يمين وشمال بيطير بالخمسه سته في الضربه الواحده، وجاله فيه العملاق ورفع رجليه ولسه هيدوس عليه راح ماسك رجليه ورماها على الارض بالمحاربين اللي عليه، وصاحبنا وداينو بيدخلوا الحرب وطبعا كلنا عارفين بينزلوا فيهم دهس وقتل وضرب بكل قوه ومهاره، حتى العملاق بيقف وبيتفرج عليهم، وهو يا جماعه الراجل ده بصراحه ما بيتوصاش، ده حارب ماموث وديناصورات وغوريلات وساحرات وياما عدى عليه وشاف، ونزل مع داينو ونط فوق فيل ضخم وكبير وقتل كل المحاربين اللي عليه، ونزل بالحربه بكل قوه ورشقها ما بين عينيه، ولقى فيل تاني جاي جري عليه وراح ماسك سيفه ومعدي من تحتيه وقتله في لحظتها ابن الايه، وشاف داينو لقى المحاربين بيضربوها بالسهام من فوق فغضب جدا وجري بسرعه على السور واتسلق عليه زي القرود، وجنود الفراعنه كانوا طالعين على السلالم وراحوا بصوا كده عليه وطلع ونط على الجنود ونزل فيهم قتل ورماهم من فوق، وداينو بتلاقي الجنود بيكسروا الباب فبتساعدهم وبيقتحموا المكان وبيدخلوا القلعه منتصرين، وجنود الفرس بيتفزعوا لما بيشوفوها وبيجروا
خايفين، وحتى الملك بيطلع من قصره وبيشوف جنوده وهم مهزومين. ونشوف زعيم الفايكنج بعد ما عقد صفقه مع الشيطان وتحول لعملاق من نار، طلع من تحت الارض في المكان اللي كانوا فيه وهو غضبان، وبص ما لقاهمش وفضل يدور في كل مكان، وعرف انهم خدوا مركب ومشوا بيه، وبنلاقيه مشي على الميه عشان يلاقيهم من غير ما ينطفي ولا حتى يغرق ابن الايه. وبنرجع تاني لصاحبنا وداينو وبنلاقي كل جنود الفرس مقتولين وحتى الافيال، والحراس بيجمعوا الغنايم اللي طلعت بعد القتال، وهما الاثنين جسمهم مليان سهام، وحتى العملاق جسمه مليان سهام وبيشيلها بايديه. وبنلاقي الملكه داخله بالعربه بتاعتها ومعاها بنت صغيره وبتبص للراجل العملاق، وهو اول ما شافها وقف وبص عليها شكل دي بنته ولا ايه. والملكه بتروح وبتاخد فهد صغير من ملك الفرس وبيطلب منها السماح، لكنها بتخلي الحراس يقتلوه بالرماح، وبتأمر ان هم يسيبوا البنت الصغيره اللي بتجري على الراجل العملاق وبتحضنه وهي متاثره. وفعلا بيطلع ابوها والملكه واخداها منه عشان تجبره يسمع كلامها. ده انت ملكه جحده وغبيه قوي بصحيح. وصاحبنا وداينو بيشوفوا كده وبيتغاظوا جدا، ولكنهم بيشوفوا الملكه واخده البيت بتاع داينو معاها في الشنطه. فصاحبنا بيقول لي داينو تهدى، والملكه بتمشي وبتأمر ان البنت ترجع تاني. وبنشوف الراجل العملاق اللي نازل قتل يمين وشمال بيعيط عشان بنته، وهي بتمسح دموعه وبتحضنه عشان ما يعيطش، والحارس بياخدها وبيمشي. وبنشوف ان الملكه اجبرتهم على دخول حروب كتير جدا ليها، والملكه بتاخد الغنايم على الجاهز، وبيرجعوا من الحرب وهم تعبانين وجسمهم كله سهام وجروح، وبيشيلوا فيها وبيداووا نفسهم. واخر مره بيتم الهجوم على سفينتهم من الاشوريين او العراقيين دلوقتي يعني، ويهجموا عليهم بسفينه ضخمه ومعدات وجنود كتير، وبصراحه كانوا شداد جدا وهيغلبوهم بكل سهوله لولا وجود العملاق وداينو وصاحبنا اللي طبعا قلبوا موازين الحرب ونزلوا قتل في كل الجنود بكل سهوله، وحرقوا السفينه بتاعتهم وغرقوهم. وتاني يوم سفينه الملكه بتنزل في بلد اهلها شكلهم فقراء وطيبين، ويقدموا للملكه الهدايا والطعام عشان يسيبوهم سالمين. والعملاق وصاحبنا بينزلوا، ولما بيلاقوهم كده بيقفوا في مكانهم، والملكه بتنزل وحاكم القريه بيستقبلها وبالحاجه اللي جمعها لهم، وبينزل على ركبته وبيترجاها انها تقبلها، ولكنها مش بتعجبها وبتروح للعملاق وبتقول له يخلص عليهم، وبيبص ليها وللراجل وكانه بيقول لها ذنبه ايه، وبيروح يجيب الاكل اللي جمعوه ليهم وبيرميه للملكه على السفينه وكانه بيقول لها خدي اللي انت عايزاه وسيبيهم. قامت الملكه غضبت جدا ومسكت بنته من شعرها ورفعتها لفوق، والبنت بتصرخ وكأن الملكه بتقول له بنتك معايا ونفذ الاوامر وفوق. وهو شاف بنته كده فرجع والراجل وهو حزين ونزل عليه بايدين وعجنه زي العجين، وصاحبنا واقف ويبص عليه وهو مصدوم. والعملاق نزل في باقي القريه وقتلهم كلهم وما سابش فيهم حد سليم، والملكه الظالمه ماسكه بنته وبتضحك ضحكتها السامجه المعهوده. ان شاء الله نهايتك يا شيخه هتكون سودة. وبيجي الليل والراجل بيقعد في القفص بتاعه وهو بيبكي من اللي عمله والقهر اللي فيه، وصاحبنا بيبص له وهو صعبان عليه. وشويه الحارس بيجي وبيوزع عليهم الاكل، وصاحبنا بيخبطوا في القفص وبيفقدوا الوعي، وبياخد منه المفاتيح، وداينو بتبص له وبتصرخ عليه عشان يخرجها، وهو بيقول لها استني شويه، وبيروح للعملاق يفتح له وبيقول له يلا اخرج، والراجل بيبص له وبيدور وشه للناحيه الثانيه خايف على بنته. وصاحبنا بياخد حربه وبيسيبه وبيمشي، وبيطلع لسطح السفينه وبيطلع على عمود كبير عشان ما حدش يشوفه، وبيتسلق الجدار لغايه ما بيطلع للملكه فوق، وبيشوفها قاعده وميرا بترقص قدامها وحاطه البيت جنبها على الكرسي، وبنت الراجل قاعده جنبها الناحيه الثانيه، والبنت شكلها تعبانه وعايز تنام، والملكه القاسيه ولا في دماغها. وواحده من الخدم بتشوفه وبتصرخ، والجنود بتجري عليه ولكنه بيضربهم وبيجري على الملكه، والنمر بينط عليه ولكنه بيرميه ومكمل عليها، والملكه بنت اللذينه بتطير وبتديله بالرجل بتطيره البعيد، وميرا بتجري عليه. واحده من الخدم بترن الجرس عشان باقي الحراس ييجوا، وصاحبنا بيقاتل الملكه وطلعت ماهره جدا في القتال، ونازله فيه ضرب وبتطيره وبتشيله وبترميه ولا كانها بطل الكاراتيه. هو ايام الفراعنه كان في كاراتيه يا اصحابي ولا ايه؟ وميرا بتروح تاخد البيض والبنت وبتهرب، والملكه بتضرب صاحبنا جامد وتوقعه وبتاخد بالها وبتجري وراهم، لكن صاحبنا بيلحقها في اخر لحظه وبينط عليها وبينقض على الجنود وبينزل فيهم قتل بكل قوته، بس عددهم كبير جدا. وبيقول لي ميرا تهرب بسرعه، ولسه جايه تهرب بنلاقي البيت بدا يفقس وطلع منه ديناصورات صغيره، والكل بيبص عليهم وهو مصدوم. وداني بتسمع صوت عيالها وبتتجنن اكتر وبتضرب القفص الحديد وبتكسره، وصاحبنا من كتر القتال خلاص تعب ومش قادر يكمل. والملكه بتيجي وبتشاور لميرا انها تجيب الصغار، وفجاه داينو بتطلع وبتقتل في حراس وداخله عليهم، لكن الملكه بسرعه بتاخد الصغار وبتهددها بيهم، بتزقر عليها جامد وبتقف مش بتقدر تتحرك خلاص. وساعتها العملاق بيطلع وبيشوف المشهد ده قدامه، ماسكين بنته وحاطين على رقبتها السلاح وبيهددوا الديناصوره بعيالها. ونشوف السفينه بتاعتهم قد ايه هي عملاقه من بره وفيها اكتر من 100 مقداف، وهي ماشيه بكل قوه وسرعه في البحر، والملكه بتسلسل صغار داينو جنبها ومكتفه داينو بالسلاسل كمان، وحتى صاحبنا وميرا مكبلين بالحديد، والراجل العملاق ماسك فاس كبير، والملكه بتامره ان هو يقطع راس داينو في الحال، والراجل بيتقدم وهو ماسك الفاس عشان يضربها، ولكنه بيفتكر حكايته مع الملكه وجنودها لما هجموا على قريته واسروا كل السكان، وهو كان خايف على بنته ودافع عن نفسه وبيته، وبدا يضرب فيهم
عليهم بكل قوته وفعلا قدر انه يهزمهم جميعا. لكن الملكه الدنيئه كانت واقفه وطارت عليه وخدت بنته وحطت السيف على رقبتها عشان تجبره انه يطيعها، وبالفعل رضخ ليها واستسلم بين ايديها. وبنرجع تاني وخلاص داينو استسلمت لقدرها وغمضت عينيها، وصاحبنا هيتجنن وعمال يصرخ عشان خايف عليها، والعملاق رفع ايديه ولسه جاي يضربها راح ضارب السلسله المتكتفه بيها ورمى الفاس على الملكه اللي نطت قبل ما يجي فيها. وصغار داينو اتحرروا وطلعوا جري عليها وبيحضنوها، والجنود جم بسرعه وضربوا بالسهام عليها، قامت مخلصه عليهم. وصاحبنا عافر بكل قوته وشد السلاسل وخلعها من الارض وبدا يضرب بيها الحراس، والبنت جايه تجري على ابوها راحت الملكه ماسكاها وجايه تضربها بالسيف، ابوها ضرب الارض برجليه، راحت البنت طارت لفوق ومسكها بايديه، والجنود ضربوا عليه بالسهام راح مهوش مطير منهم 3 واخد بنته وطلع يجري ونزل بيها لاسفل السفينه. وصاحبنا نازل قتل في الجنود بالسلاسل اللي كان محبوس بيها، وميرا بتلاقي مع واحد المفتاح وبتحرر نفسها وبتحرر صاحبنا كمان. والملكه بتتغاظ جدا وبتجري على مدفع خشبي عشان تضرب بيه داينو اللي نازله قتل في الجنود وبتحمي صغارها، وفي كوند واقع قدامهم ورفع ايديه بيطلب النجده منهم، وراحوا بصوا له كده ونزلوا على نجدوه بصراحه. والملكه بتضرب على داينو المدفع ولكنها بتفاديه، وبتروح للمدفع التاني اللي بيضرب بالسهام عشان تقتلها بيه، ولكن صاحبنا بيشوفها وبيطلع جري عليها، والملكه ثوبت على داينو ولسه هتضرب عليها راح صاحبنا رافع المدفع لفوق وخلى السهم يبعد لبعيد، والملكه نطت ومسكت سيفين وهو مسك رمح وطار عليها، بس هي نزلت فيه ضرب وجرح وتقطيع بالسيوف، وهو لا عارف يمسكها ولا يضربها بصراحه مهرة عنه بكتير، لغايه ما بتجرحه في ايديه وكانت هتقطع صوابعه وبتكمل عليه ضرب بالسيوف، وهو بيهرب منها وبيطلع لمكان عالي. وبنشوف الراجل العملاق وهو بيجري مع بنته وفجاه سابته وجريت في مكان وراح وراها، بيدخل بيلاقي قرايبه واهل قريته العمالقه هم اللي بيقدفوا بالسفينه بالسرعه دي وهم مكبلين بالسلاسل والحراس بيضربوا فيهم. بص عليهم وهو مصدوم ومش مصدق ان هم لسه عايشين. بنرجع داينو اللي لسه بتقتل في الحراس، لكن في واحد بيرمي عليها سهم فبيسيب واحد من صغارها فبيقع على الارض وهو بيصرخ، وداينو بتتعصب جامد وبتروح تقتل في الحراس، وميرا بتفكر بسرعه وبتعرف ان هم كده مش هينجوا فبتروح تاخد الصغير، وداينو بتصرخ عليها بتفكرها هتاخدهم منها لكن بتسيبها وتروح تقف على حافه السفينه، وصاحبنا هو كمان بياخد التاني وبيقف على الحرف معاها. كان الارتفاع عالي جدا بس بيتشجعوا وبينطوا هما الاثنين، وداينو بتقف وراهم بعد ما خدت كام سهم في ظهرها كمان وبتنط وراهم، والملكه غضبانه جدا وبتصرخ عليهم من غيظها انها ما عرفتش تمسكهم. وبروح للعملاق اللي الحراس شافوه جايين جري عليه وهو نازل فيهم ضرب وقتل ورماهم من فوق، وقرايبه بصوا وشافوه والحراس نزلوا عليهم ضرب بالسياط عشان ما وقفوش تأديف. وبنرجع لصاحبنا وداينو وميرا اللي نزلوا في الميه وبصوا لقوا المركب جايه عليهم والمقاديف هتضربهم وتغرقهم كلهم، وبيعوموا بكل سرعه عشان يبعدوا عنها. والعملاق بياخد شويه جنود كده بايديه زي البوكيه وبيرميهم من فوق، واحد من اهله بيشوفه ويقف والحارس جاي يضربه راح مديله بوكس مفرتكه، وباقي الناس قامت هي كمان وبتثور عليهم، وصاحبنا وميرا بيعوموا بكل سرعتهم عشان المقاديف خلاص هتضربهم، بس لقوا المقاديف وقفت في اخر لحظه والمركب كمان وقفت معاها. وبنشوف كل العمالقه ثارت ونازلين ضرب ودهس في الحراس وكسروا الاغلال اللي كانوا محبوسين بيها، وضربه واحده بس منهم بتطير الحراس بره السفينه. وصاحبنا بيشوف كده وبيفرح وبيقوم على المركب الصغيره التابعه للسفينه وبيدخل جواها وبيقتل كل الحراس اللي موجودين فيها وبيحرر العبيد اللي موجودين وبينطوا في البحر وهم فرحانين، وميرا وداينو بيفرحوا عشان هيطلعوا على المركب. والملكه بتشوف كده وبتتغاظ جدا وبتاخد الحراس ونازلين للراجل العملاق، ولكنهم بيشوفوا المركب بتترج من تحت رجليهم وبتاخد سيوفها وبيستعدوا للقتال واللي طالع عليهم، ويلاقوا العمالقه طالعين من تحت ونازلين فيهم اباده ودهس وضرب وقتل. انتوا شفتوا بقى عملاق واحد كان بيعمل ايه في جيوش الاعداء، تخيلوا بقى لما يكون في 100 منه هيعملوا فيهم ايه؟ شلوحوهم يا جماعه بصراحه. ومش بيبقى حد غير الملكه بس ونازله فيهم ضرب بالسيوف ولكن ولا اي اندهاش، لغايه ما بيجي لها الراجل العملاق وبتطير عليه وبتضربه بالسيف، راح رازعها في الارض بايديه فقامت ورمت حرب عليه، رشقت في صدره وراح شايلها ولا كانها خله سنان وشالها وجي على حافه السفينه، وبص لقى المركب اللي عليها صاحبنا ورماها بكل قوته من فوق وهي عماله تصرخ. وصاحبنا وميرا وداينو قاعدين في المركب راحت نازله لهم من السقف وهي مدغدغه ومفيش فيها حته سليمه. يلا في 60 داهيه قلتلك اخرتك سودا، على الاقل يلاقوا اكل للصغار في رحلتهم الطويله. وصاحبنا بص لفوق لقى العملاق شال بنته وابتسم لهم وسلموا عليه، وميرا وصاحبنا خدوا المركب وبحروا بيها وداينو وصغارها بيلعبوا مع بعض واخر انسجام. وبعد شويه العملاق وبنته بيبصوا على البحر بيلاقوا نار كبيره ماشيه من بعيد، وبيطلع ده زعيم الفايكنج اللي اتحول لعملاق من نار وهو ماشي على الميه وبيدور على صاحبنا في المحيط. وبنرجع لاحداثه ونشوف حكايه صاحبنا وهو طفل صغير وهو مع ابوه بيرسموا على الحيط وابوه فرحان بيه، وفجاه بيلاقوا قطيع من النمور جاي وهجم على المكان وبيقتل في القبيله بتاعتهم بكل وحشيه، وابوه بياخد حربه وبيقتل اللي بيقدر عليه، بس هم عددهم كتير وبيقدروا يقتلوا وياكلوا من القبيله كتير، وابوه بيمسك حجر وبيروح يكمل عليهم ولكن واحد منهم بيعضه جامد في كتفه، فصاحبنا بيشوف كده وبيمسك الحربه وبيروح ينقذ ابوه، ولكن بيجي نمر وبينط عليه وابوه بيقوم وبيمسك النمر وبيخنقه بايديه وبينقذ ابنه في اخر لحظه ليه، وبياخد الحربه وبيقاتل باقي النمور اللي بيهجموا عليه، ولكن واحد منهم بيقطع دراع ليه فبيصرخ جامد وبيضربه بحربته وبيقتله، وصاحبنا بياخد حجر وبينزل بيه على راس النمر بيهشمها، ويبص لابوه بيلاقي النمور هجمت عليه وبتقطع فيه وبتاكله قدام عينيه، وهو بكل حسره والم وعياط بيتغاظ جدا وبيمسك الرمح وبينط عليهم وبيرشقه في واحد فيهم والتاني بيجري وراه فبيرشق الحربه في دماغه وبيقع عليه، والتالت
جاي يمسكه راح داخل تحت النمر اللي مات وبيطلع له من فوقيه وبينزل على راسه بحجر وبيخلص عليه. والله الراجل ده صعبان عليا، شاف حاجات في حياته ومقاسي محدش يتحملها بصراحه. وبنرجع لصاحبنا اللي بيكون نايم وكل ده بيفتكره وهو في الحلم، وميرا بتصحيه وبتقول له وطننا وبيرسم المركب على الشاطئ وبتنزل وبتشوف شجره وبتفتكر حكايتها وبتقعد على الارض وبتعيط، وبتفتكر لما محاربين الفايكنج اثروها من على الشاطئ ده من نفس المكان ومسكوها وكتفوها بالسلاسل على المركب وختموا راسها بالشعار بتاعهم، والمركب وهي في البحر العواصف ضربتهم وعرفت تاخد فاس وتقطع السلاسل وتنزل في البحر تهرب منهم، والباقي بقى احنا عارفينه عملت ايه. وبنرجع تاني وداينو وصغارها بينزلوا من المركب على الشاطئ وبيمشوا مع بعض كلهم وبيدوروا على مكان يستقروا فيه، وبيلاقوا كهف وبيدخلوا كلهم ويناموا فيه. والصبح داينو بتحط صغارها عند صاحبنا وبتخرج عشان تجيب لهم اكل ياكلوه، وبتشمشم لغايه ما بتلاقي بحيره وفيها واحده، والست بتصرخ اول ما بتشوفها، وميرا بتسمعها وبتجري عليها وبتوقف داينو وبتبص بتلاقيها اختها اللي بتشوفها وبتحضنها، لكن اول ما بتشوف داينو والصغار بتصرخ تاني وهي خايفه، لكن ميرا بتقول لهم دول اصدقاء ما تخافيش. وبيمشوا القريه بتاعتها وهم فرحانين، وبيبصوا بيلاقي القريه بتاعتها بيوت فوق الجبال، والناس وهي قاعده في بيوتها بيلاقوا الديناصورات الصغار، وبيخرجوا بيشوفوا ايه ده ويلاقوا داينو قدامها فبيصرخوا شيطان. والناس كلها بتتجمع بالرماح وجايين عليها جري، لكن ميرا بتقول لهم ان هم اصدقاء ومش هيأذوكم، والناس بتتصدم لما بتشوف ميرا وبيجي ابوها اللي بيحضنها ومش مصدق ان بنته رجعت تاني ليه، وبيحطوا لهم اكل وشرب كتير وبيقيموا احتفالات ليهم، لكن صاحبنا بيسيبهم وبيروح ينام مع داينو والصغار، وميرا بتروح له وبتقول له مش المفروض تنام هنا، وبتدي له غرفه كبيره ينام فيها، وداينو بتيجي وبتكسر الباب وبتدخل تنام معاه جوه، وصاحبنا بيقوم بالليل وبيرسم على الحيطه قصه حياته كلها، وميرا بتيجي الصبح ومعاها الاكل وبتشوف كل الرسومات على الحيطه، ابوه اللي قتلته النمور، وبعدين الديناصورات اللي موتت عيلته ومقابلته لميرا، ورحلته في البحر مع داينو لغايه وطنهم اللي رجعوا ليه، ولكنه بيرسم ميرا مع داينو والصغار وهو واقف بعيد، وحست انه كده خلاص هيموت. وبيجي الصبح وهو قاعد على حافه الجبل لوحده بيشوف نار جايه عليهم من بعيد، ده طلع زعيم الفايكنج عرف طريقهم وجاي وراهم، وصاحبنا بياخد داينو وبيجري عليه عايز يشوف هو ده مين، وبيلاقي الجبال بتجري وهي مولعه والنار في كل حته، وبيظهر ليهم الراجل، وصاحبنا بيشوفه بيتصدم ايه ده، والزعيم بيصرخ عليه وبيطلع فاس من ايديه وبيضرب الارض بيكسرها وبيطلع حمم من تحت رجليه، وهما بينطوا لبعيد وبيحدف عليهم نار، وصاحبنا بيوطي بسرعه وداينو بتنط فوق الصخور وبيتسلقوا الجبل اللي وراهم عشان يهربوا منه لبعيد، لكنه بيتحول لتعبان من نار كبير وبيتسلق وراهم الجبل وحالف ما هيسيبهم هما الاثنين، وبيطلعوا بسرعه لفوق وهو طالع وراهم، وميرا بتشوفهم من بعيد وبتجري عليهم، وفعلا بيطلعوا فوق الجبل وهو بيطلع وراهم، وصاحبنا بيرمي عليه حجر كبير ولكنه مش بيأثر فيه، وبيحدف عليهم نار وبتحرق داينو بشكل فظيع، بتترمي على الارض وهي بتصرخ عشان تطفي نفسها، وصاحبنا بيشوف كده وبيغضب جدا بشكل رهيب وبيجري عليه بكل سرعته، ولكنه بيحدف عليه نار وبرضه بيولع فيه، وصاحبنا بيولع جامد ولكن برضه لسه غضبان وبيجري عليه، والزعيم بيلاقي صاحبنا وهو مولع جري ونط عليه وخده وقع بيه من فوق الجبل هما الاثنين، وصاحبنا راكب فوقيه ونازل فيه ضرب بكل قوته بايديه، وبيتخبطوا في الصخور وفي الجبل وهم نازلين بشكل رهيب، وبينزلوا لتحت وصاحبنا مرمي على الارض ومولع بشكل فظيع، وميرا بتيجي بتحاول تطفيه، والراجل خلاص نزل من فوق ومخلص ومش قادر يقوم، فجأة بتطلع ايد من تحت الارض وبتسحبه لتحت وهو بيصرخ جامد، وطلعت دي ايد الشياطين، مش قلت لك الشيطان مش هينفعك ده لعين، وميرا بتنده على مساعده عشان يلحقوا صاحبنا وينقذوه، وبياخدوه للقريه بتاعتها وبيجي الطبيب، وبنشوف صاحبنا وهو جسمه كله محروق وشكله صعب جدا بصراحه، والله حزننا عليه كتير، وداينو واقفه وهتتجنن عايزه تطمن عليه، بس الطبيب بيشوفه وبيحط ايده عليه بيقول مفيش امل هو خلاص كده هيموت، وداينو بتصرخ ومش قادره تشوفه كده وحتى صغارها الاثنين، وبتخرج من المكان وهي حزينه وبتبكي عليه، وهو بيفوق وبيقول ميرا داينو، وبعدها بيموت. وبتمر السنين وبنشوف داينو وصغارها اللي كبروا وبقوا ديناصورات كبار، وعلى واحد منهم راكبه بنت جميله وماسكه الحربه بتاعت صاحبنا اللي مات وفيها شبه منه كبير، وبنعرف ان دي بنت ميرا وصاحبنا اتاريها كانت حامل منه قبل ما يموت، والبنت شكلها شجاعه وقويه زي ابوها بالظبط. ودي كانت نهايه الموسم الثاني من المسلسل يا اصحابي، واحنا معاكم مستنيين الاجزاء الجايه من المسلسل ان شاء الله، وما تنسوش تشتركوا في القناه وتتابعونا عشان هننزل لكم افضل ملخصات المسلسلات الانمي والكرتون وكل جديد ان شاء الله. سلام.